Bon, نبداو جماعة. أول حاجة كيما تشوفوا راني داير agenda et tout. Donc حنايا واش رانا رايحين نقراو اليوم بإذن الله؟ رايحين نقراو غير واسمو، رايحين نقراو EtherChannel. رايحين نقراو EtherChannel واسمو و OSPF. Donc اول حاجه راح نبداو بال EtherChannel وبعدها après نروحو ل OSPF. So ال EtherChannel، وشنو هذا EtherChannel؟ اول حاجه وشنو هو ال EtherChannel؟ تقدروا تقولوا لي نتوما واش فهمتوا من ال EtherChannel هكذا، باش اللي راه يسمع فينا واللي راهو دركا من بعد كي نطلعوها في اليوتيوب يعرف واش رانا رايحين نقراو. Est-ce que كش واحد يقولنا علاش داروا هذا الوسمو، علاش داروا ال EtherChannel، وشنو l'objectif تاعو؟ انا لازم قبل ما نقرا حاجه لازم نعرف قبل l'objectif تاعها وراهي رايحه باش نفهم exact وين راهي. هيا les gens، قول لي واش فهمت. معليش كي تغلط، normal، ما فيها والو، انا نتعلم. EtherChannel واش فهمت منه؟ يا les gens. Agrégation de liens. ايوا، augmenter la bande passante et augmenter la bande passante de plusieurs interfaces physiques, interface logique. هذه هي، يعطيكم الصحة. سما راكم على بالكم ب l'objectif. Bon، حنا كيما نقولوا نقراو كأن ما نعرفوا والو، هذه هي. Bon، نجيو هنايا اسمها par exemple لو كان نديرو من قبل عندنا switch هنايا وعندي switch واحد اخرى هنايا، وهنايا رانا دايرين par exemple les links هكذا، دايرين par exemple 4 links كيما راكم تشوفوا هنا. Chaque link يرفد نقولوا 1 جيجا، وهنايا 1 جيجا، وهنا 1 جيجا، وهنا 1 جيجا. في حالتنا العادية هنايا، في حالتنا العادية اللي يكون switch 1 وعندي switch 2 هنايا، في حالتنا العادية عندنا mécanisme ماكتيفي par défaut اللي هو ال STP اللي هو spanning tree. Donc هنايا على حسب القاعدة تاعنا واش قلنا؟ القاعدة تاعنا واش تقول؟ تقول the number of links اللي هو عدد اللينكات، okay، ناقص number of switch اللي هي switch ناقص واحد. الواحد هو تاع واش؟ هذايا تاع ال root، تاع ال root bridge، هذه حكينا عليها. انا دوكا شحاب نجبد؟ حاب نجبد number of blocks. حاوس نعرف شحال من عندي bloc. كيما راكم تشوفوا هنا عندي 4 les links، okay 4. شحال عندي ال numéro تاع switch؟ عندي زوج، زوج ناقص واحد، زوج ناقص واحد راح تكون واحد، وربعة، ربعة نقصوها من واحد تخرج لنا شحال؟ تخرج لنا 3. Donc شحال عندنا من bloc؟ عندنا 3 blocs. عندنا اللي عندنا هنايا par exemple يتبلوكا هنايا ويتبلوكا هنا ويتبلوكا هنا. Donc انا اللي راني consommer فيها comme débit، okay، ولا bande passante، اني نفوت على 1 giga، okay، سما نفوت على 1 giga. Donc هنا قال لك خمو، قال لك imagine هنايا انا واش عندي؟ عندي voice، عندي trafic، هذا راه trafic. Par exemple هذا ال PC اللي راهو يهضر هنايا راهو يحكي voice، قال par exemple راهو يحكي في ماسنجر، يحكي مع صاحبه هنايا في ماسنجر ولا trafic يعقب فيه منها تاع voice. وخد اخر قاعد هنايا داير video call، okay، يهضر بالفيديو. Par exemple واحد هنايا راهو يبعث data ماسنجر. Donc هنايا هادو trafic اللي راكم تشوفوا فيهم كامل voice vidéo bla bla يطلعوا كاع منا، يطلعوا كامل على ال un giga. قادر هذا لو كان نقولوا بلي راهو يبعث débit كبير، قادر يصرى هنايا واش يصرى؟ يصرى حاجه اسمها congestion، okay، قادر تصرى congestion تاع ال link. Donc هنايا يولي congestionné هذا ال lien هذا، okay. Donc هنا واش خمو؟ قال لك علاش ما نديروش تكنولوجي اللي تقدر واش؟ اللي تقدر اني اول حاجه اني نتخلص من spanning tree، ما يكونش عندي des blocs des ports bloqués، en même temps نزيد كيما نقولوا نديرو increase للواش؟ للسرعه تاع ال bandwidth. اش معناتها increase؟ معناتها نزيد نانكريمونتي واش؟ نانكريمونتي ال speed تاعي. Au lieu انايا نعقب ال trafic تاعي كامل على 1 جيجا، نفوتو هنا في هذه الحاله على 4 giga. Donc هنايا خرجت سيسكو، جات سيسكو. قلت لهم راني قلت لكم تكنولوجي اللي هي يعيطوا لها ال EtherChannel. هذه هي ال EtherChannel. قال لك ن regrouper شحال؟ ن regrouper des ports، نرجعهم comme port واحد logique، وهما في الاصل راك تشوفهم physique، هما تشوفهم des liens physiques. قال 4، 6، 8، OK، قال 2 هكذا، 3، 5. هنايا تشوفهم تايا، قال par exemple تشوفهم physique، تشوفهم des liens، بصح ال switch يشوفهم ك port واحد، يشوفهم ك port واحد logique. Cisco خرجت الاسمو تاعها، البروتوكول تاعها تاع ال EtherChannel، وسماتو PAgP، اللي هي اختصار لي Port Aggregation Protocol. بعد جاو جماعة standard، اللي هما جماعة standard، معناتها هذا standard معناتها يمشي فيه هواوي، في Cisco، في Juniper، في اريكسون، في ZTE. خرجوا اللي هو LACP، ولا كاين اللي يعيط له LACP وكاين اللي يعيط له LACP، اللي هو اختصار لي Link Aggregation Control Protocol. Bon، هنايا هذوما كاين فيهم زوج، قلنا PAgP وال LACP. Donc انايا l'objectif تاعي واش معناتها؟ L'objectif تاعي انه هادو les liens نرجعهم ك port واحد virtuel. هذا واش كاين. دركا نروحو لل détail تاع واش؟ تاع ال PAgP وتاع LACP. Est-ce que هنايا clair؟ Est-ce que كش ما كاينه question هنا ولا لا؟ لا، اللي عنده question de préférence يفتح الميكروفون تاعو باش الناس كاع تسمعو هكذا، باش نفهمو مع بعضنا كامل. ما كاين des questions جماعه هنايا؟ Normalement ما كانش، على حسب جماعه راهي فاهمه. Bon، كيما راكم تشوفوا هنا، خلاص c'est bon. هذه استنى مروه دقيقه، c'est quoi la max bande passante؟ Bon، رانا جايين ليها. هنايا راهو عندك لازم يكون عندك شروط، OK. وشنو هادو هما الشروط باش تنجح لك حاجه اللي هي اسمها ال link aggregation، ولا كاين اللي عيط لها اللي هي ال EtherChannel؟ وشنو هذه الشروط؟ شروط انه لازم يكون نفس ال speed، ماشي في جهه داير لي 1 ميغا هنايا، وهنا داير لي 1 جيجا، وهنا داير لي par exemple 1 ميغا، 1 ميغا. Donc هنا ما تنجحلكش EtherChannel، تنجح لك غير مع اللي عندهم نفس السرعه، OK. هذا الشرط الاول. الشرط الاول انه واش يكون؟ يكون عندهم نفس ال speed، نفس ال speed، OK. هنايا في ال PAgP ال maximum تاعو huit link، معناتها ما تقدرش دير فوق 8. Par exemple واحد يدير 10 ما ينجحلوش، تمشي له على 8 برك. Par contre هنا في LACP تنجح له، هنا دايرينو 16 link، بصح كاينه حاجه، 16 link هنايا، 8 8 les links actifs، OK، actifs، و8 les links اللي بقاو standby. اش معناتها standby؟ معناتها secours، OK، en cas où par exemple هذايا كانوا 8 link، طاح link من هذا، طاح link منا، يولوا 7، يدي واحد منا، يدي واحد منا، يولوا 8. Donc دايرين 8 ك backup و8 دايرينهم actifs، mais ديما ال EtherChannel يبقى يخدم على 8، من 8 وهبط، يخدم على 8، يخدم على 7، يخدم على 6، يخدم على 2، يخدم على 3، يخدم على 2، يخدم على 1، OK. معناتها ما يفوتش 8. C'est bon، مفهومة؟ هادو الشروط اللي لازم وين تتوفر في الاخر. لازم ثاني يكونوا par exemple هنايا كاين اللي قلنا نفس speed، خلاص حكينا عليها، قلنا نفس speed، وقلنا وشنو الحاجه الاخرى؟ قلنا ما تقدرش تزيد فوق 8. LACP تاع Cisco ou bien Huawei؟ لا لا، LACP هذا يعني قلت لك standard يمشي في Cisco، يمشي في هواوي، يمشي في اريكسون، يمشي مع ZTE، يمشي par exemple مع Juniper، يمشي مع نوكيا، يمشي مع Alcatel. المهم هذوما كي نقولوا حاجه standard معناتها تمشي كاع مع les équipements. كي نقول لك حاجه تاع Cisco معناتها proprietary تاع Cisco، معناتها خاص ب Cisco فقط، OK. هذا بالنسبه للانواع تاع واش؟ تاع واش؟ تاع ال EtherChannel، EtherChannel. Bon، نعاودو نرجعو les slides تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنايا، كيما راك تشوف هنايا واش راه عندي؟ قلت لكم regroupe multiple link in one link، تسمى راح ن regrouper des links هكذا، نرجعهم في link وحده. قال لك هنا ال EtherChannel عنده LACP وعنده PAgP، OK، عنده LACP وعنده PAgP. عندنا ال EtherChannel type. اللي هما ال EtherChannel type، انواع ال EtherChannel كيما قلنا ال PIGP وال LACP. هذا خاص ب Cisco وهذا خاص بواش؟ بال standard. كيما ال LACP وال PIGP عندنا اللي هو ال mode تاعهم، عندنا كيما هنا، كما تشوف هنايا عندنا active وعندنا passive، وهنايا عندنا desirable وهنايا عندنا auto. معناتها في Cisco عندنا desirable و auto، وهنايا عندنا active و passive في ال LACP. معناتها كي تروح تشوف les modes في ال LACP تلقاهم deux modes، تلقى واحد actif واحد passif. وكي تروح تشوف في ال mode تاع ال type تاع ال PIGP تاع Cisco تلقى فيه auto و desirable. donc تايا اللي لازم تعرفها وهي اللي بالك طيحكم في l'examen. واش يقول لك؟ يقول لك في هذا ال link، في هذه الجهه رانا مستعملين، par exemple يقول لك انا مستعملين LACP، اوكي، LACP. يقول لك انا مستعملين LACP. يقول لك هذا ال EtherChannel من جهة درنا له actif comme mode actif ومنا درنا له passif، est-ce que ينجح ال mode ولا ما ينجحش؟ donc هنايا لو كان نجي نشوف tableau actif مع passif، yes، معناتها يطلع، معناتها ال EtherChannel ما يكونش كاين problème، معناتها يطلع normal، اوكي. par exemple واحد يقول لي واش درت؟ درت من هذه الجهة درت passif ومنها درت passif. passif مع passif اش تعطي لك؟ تعطي لك no، معناتها ال EtherChannel مستحيل يطلع لك، اوكي. donc هنا لازم تعرفها باللي وقتها يطلع وقتها ما يطلعش. par exemple انت درت منها actif actif، هنايا يطلع. واحد شي يقول لي انا درت actif منا ومنا درتها desirable. هنا راك غلط كامل. علاش؟ لانه راك خلطت des protocoles مع بعضهم. قلنا LACP ما تقدرش يخدم مع ال PIGP، هذا تاع Cisco وهذا standard، donc هنايا ما ينجحلكش. donc في هذه الحالة par exemple اللي يقول لي لا لا، يقول لي واحد انا ما خدمتش بال LACP، خدمت بال PIGP اللي هو تاع Cisco، معناتها عندنا deux switch تاع Cisco، من هذه الجهة درت desirable ومن هذه الجهة درت desirable، est-ce que يطلع ولا ما يطلعش؟ يطلع، yes. هاي desirable مع desirable، yes. desirable مع auto، desirable مع auto يطلع، yes. auto مع desirable العكس، par exemple ندير هنا auto، هنا ندير desirable، auto desirable، yes. par exemple ندير منا auto، منا ندير auto هنايا، donc هنايا ما يطلعش، اوكي. كاين واحد ال mode واحد اخر هنايا يعيطوا له ال on، يعيطوا له ال on. هذا ال on على باليش est-ce que قال لكم عليه ولا لا لا. هذا ال on وين يديروه؟ يديروه كي تكون حاب تفورسي حاجة تخدم EtherChannel. par exemple كاينين وين يكون عندك équipement، هذا l'équipement كيما نقولوا هذا l'équipement does not support، كيما نقولوا doesn't support ال EtherChannel، ما يسيبورتيش حاجة اسمها EtherChannel، mais هذايا لاصق في روتور ولا لاصق في par exemple لاصق في switch. المهم نقولوا راه لاصق في switch، par exemple نقولوا لاصق في switch. هنايا راني داير انايا trois links pour واش؟ pour ال sharing، ال load sharing، ولا باش كيما نقولوا نديروا ال load balancing ما بين les links هنايا، وهذا ما يسيبورتيش. donc هنا généralement واش يديروا هنايا؟ هذايا ال port يروح يفورسوه يديروه comme mode on، اوكي، يديروه mode on. هذه ال on كيما نقولوا واش دير؟ كيما نقولوا تفورسي هذاك l'équipement باش يخدم EtherChannel، باللي باش يخدم كيما نقولوا يشاري ال trafic على هذوك les links. هذه هي. mais parce que LACP يمشي مع كلش، même Cisco؟ ياه، يمشي مع كل حاجه، باينة يمشي مع Cisco. كي نقول لك standard عزون، كي نقول لك standard معناتها يمشي كاع مع les vendeurs، معناتها كاع les vendeurs. على بالكم باللي standard، اي équipement في العالم تخرج électronique لازم تفوت على هادو les standards، لازم يحترموا les normes تاعهم، هكذا باش يقدر اي واحد يقدر يمشي اي حاجه، اوكي. تسمى ما يكونش par exemple standard كيما ال OSI model. حكيت لكم على ال OSI model العام اللي فات، قلت لكم ال OSI model علاش اخترعوه منا. donc par exemple كي واحد يعود عنده Apple، عنده ال iOS، واحد عنده Android، باش يقدروا يكومينيكو مع بعضهم، هنايا واش داروا؟ داروا حاجة standard باش يقدر اي واحد يلحق واحد. par contre بكري كان اللي عنده iPhone يقدر يهضر غير مع اللي عنده iPhone. donc هذه نحوها، c'est bon، قال لك لازم يكون standard وين نديرو وين يهضر مع اي واحد يكون compatible معاه. هذا واش معناتها، اوكي. هذا هو ال EtherChannel، normalement très simple ال EtherChannel. كاينه حاجة. تحبوا نزيدوها اللي هي شوية avancée، ماشي avancée mais كيما نقولوا تدي عليها فكره، تدي عليها comme فكره. منين ذاك دير ال EtherChannel وما ينجحلكش 100%، هذه معروفة في ال EtherChannel. لانه علاش ال EtherChannel هذايا على واش يبازي؟ يبازي على source address، يبازي على destination address، ويبازي على source MAC، ويبازي على destination MAC، ويبازي على source، لو كان عندنا يبازي على source MAC و destination MAC، ويبازي على source destination plutôt destination source IP و destination IP. Donc هنايا هذا اللي basé عليهم. دوك نفهمكم اش معناتها هذه يبازي عليهم. دقيقة برك، شوفوا هذا السؤال: لو كان عندنا switch Cisco فيه PIGP و l'autre يمشي بال LACP، كيفاش يكون le mode؟ ما ينجحلكش هذه، غير oublie، ما تنجحلكش. لازم يا ديرهم كامل PIGP. في هذه الحالة هذيك تاع Cisco ترجعو يخدم بال LACP. Cisco فيه ال LACP، donc مستحيل ديري PIGP مع LACP. C'est bon؟ مفهومه؟ مفهومه، c'est bon، OK. حسام. Oui. ناكتيفيو le mode on في ال switch اللي ما يسيبورتيش les EtherChannel؟ سمحي، واش قلتي لي؟ عاودي. ناكتيفيو le mode on في le switch اللي ما يسيبورتيش ال EtherChannel؟ لا لا، في ال device اللي مقابله. Par exemple انا عندي device، par exemple نمثلها لك exact، هذه وين يستعملوها؟ يستعملوها في les serveurs الكبار، OK. Par exemple نقولوا عندنا serveur في شركه، par exemple نقولوا serveur، par exemple نمدو مثال على Orange. Orange عندها serveur، هذاك ال serveur نقولوا تاع DHCP ولا تاع فيسبوك، نقولوا serveur تاع Facebook. Donc Facebook يكونيكتي ليه كامل ال pays كامله، اللي هي الدولة كاملة تكونيكتي ليه. Donc هنا واش لازم لهم؟ لازم لهم يديروا des liens vers هذا ال switch، plusieurs liens، ما يديروش lien واحد. اش معناتها يديروا plusieurs liens؟ معناتها يديروا plusieurs cartes réseau. وين؟ في ال serveur. في هذه الحالة serveur ك PC، كي نقول serveur معناتها راهو PC normal، بصح serveur ما عندوش حاجة اسمها LACP ولا PIGP، ما يعرفهاش. Donc انا واش ندير في ال switch اللي مقابلو؟ نديرها on. هنايا يفورسيهم باش يمشوا يباسكولو على 3 lignes ولا 4 lignes ولا هذا ما كان. Donc ال on نديرها في ال switch ولا الروتور. مفهومه؟ Est-ce que clair ساره؟ يا OK. Bon، هنايا اللي قلت لكم عليها هنايا ال EtherChannel اللي كنا نحكوا عليها، هذا وين اللي هي واش قلنا؟ ال EtherChannel يبازي على source address، على destination address، على source MAC، destination MAC، source MAC ad source MAC et destination MAC، و source IP، destination IP. Donc هذه واش معناتها؟ هذه الهضره واش معناتها؟ لو كان راني قلت لكم منين ذاك صرانا وين دير ال EtherChannel mais ما ينجحلكش، OK. تقول لي كيفاش؟ Par exemple عندك switch هنايا، باش نفهمكم exact كيفاش راهو يخدم ال EtherChannel، باش تكون فاهم ماشي غير خالوطه. Bon، هنا par exemple عندك نقولوا راك داير deux liens، ولا نقولوا راك داير quatre liens، داير ربعة، واحد، زوج، ثلاثة، ربعة. نتايا كي دير واش؟ استغفر الله، كي دير ال EtherChannel تاكتيفيه منا ومنا، OK. كي تاكتيفيه منا ومنا، ال switch على بالو باللي راهم لاصقين فيه ربعة les liens، عنده واحدة، زوج، ثلاثة، ربعة. هو وش يدير؟ وش يروح يديرها بال binaire، يسمي هذا ال link الاول، ال link الاول كاع هو يبازي على l'interface، numéro l'interface، يبداها ب l'interface الاول. Donc في l'interface الاولى واش يحط هذا ال link هذايا؟ يقول له نتايا راك 0 0، OK، بال binaire. وهذا واش يقول له؟ يقول له نتايا راك 0 1، وانت راك 1 0، وانت راك 1 1، OK. شكون اللي فاتح المايك؟ Bon، قلنا نكملو. قلنا هذا شي يقول له باللي نتايا راك 0 0 وانت 0 1 وانت 1 0 وانت 1 1. هو راه يخدم هكذا ال EtherChannel. لا، واش يدير؟ نقولوا هنا عندنا PC هنايا وعندنا PC هنايا، OK. هذا ال PC l'adresse تاعو نقولوا 10 0 0 1. جماعة، اللي راه فاتح، مروة، غلقي المايك مروة. Bon، 10 0 0 1، 10 0 0 1 و 10 0 0 2 راهم نقولوا يحكوا مع بعضهم. دوكا هنايا ال EtherChannel، trafic تاع 10 0 1 على من يفوت؟ دوكا على حسب ال switch كيفاش تخدم. دوكا كل switch، كل version تاع switch وتبازي على حاجه، تبازي est-ce que على source adresse ولا destination adresse ولا source MAC ولا destination MAC ولا source MAC destination MAC ولا source IP destination IP. واش معنات هذه الخلوطه؟ سهله، ما تكسر راسك ما والو، très simple. شوف معايا، نقولوا حنايا راهو يبازي على source adresse. هذا السيد كي يكون يبعث، هذا اللي يكون يبعث، هذا يا 10 0 1، OK، 10 0 0 1. لو كان نحولوا هذه ال 1 comme binaire، واش تخرج؟ تخرج لي 0 1، تخرج لي 0 1 هكذا. هذا ال binaire تاعها 0 1. Donc ال trafic تاع هذايا كي يكون يبازي على source adresse، هذا كي يكون يبعث في ال trafic، hop، يمشي يمشي منا، يمشي يدخل في هذا الخيط. علاش؟ لانه هذا 0 1. وبعد يفوت منا، bla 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 bla، لا لا، hop، يلحق هنايا، يلحق 10 02. هذا 10 02 كي يكون يريبوندي، على بالنا 10 02، 10 02 لو كان نحولوها تخرج لنا 1 0. Hop، يجي يخرجها منا، تجي تمشي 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 منا، تدخل في ال switch، ما تفوتش على ال lien هذا، تفوت على ال lien اللي بعده منا، تمشي منا، hop. راكم شفتوا كيفاش يخدم ال EtherChannel؟ هذه اذا كنت تبازي على استغفر الله ليك، اذا كنت تبازي على واش؟ تبازي على destination. هنايا source adresse، هنا source adresse. جماعه، كاينه حاجة source adresse هنايا يعقبها منا. انا راني خلطتها ما بين ال source وال destination. Bon، ال source هنايا كي يكون 1 0 1 يفوتها منا، تمشي منا كيما قلت لكم 0 1، وهذا يريبوندي نفس على ال link، OK، نفس على ال link هذا. Par contre هذايا اذا كنا نخدموا ب destination adresse، donc هذايا كي يكون يبينغي ولا يكون يبعث، يقول لك انا راني رايح نبينغي 10 0، راني انا 10 0 1 رايح نبينغي 10 0 2. Donc هنايا يبازي على destination adresse، هنايا يبازي على شحال؟ 1 0. Donc في هذه الحالة منين يخرجها؟ يخرجها منا، من lien troisième، وهذا يعاود يرجعها من lien troisième normal. كي نقولوا source MAC، هذا ال PC عنده MAC، par exemple نقولوا MAC تاعو، par exemple نقولوا ال MAC تاعو اللي هو par exemple 3 3 1 3 1 6 7 4 7 0 1 0 1، قال لي خلاص ب 0 4 0 4. حنا على بالنا ال quatre شحال تخرج؟ 4 4 بال binaire تخرج هكذا ال quatre. هاي برك، بال binaire شحال تخرج 4 جماعه؟ عندنا 0 0 0 0 1 1 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1، وهنايا 0 1 0 1 0 1 0 1. عندنا هنا 0 1 2 3 4، سما يخرج لك 100. Donc هنايا 100، حنا عندي ربعة les lignes، ربعة les lignes. هذا هو يخدم غير ب les binaires، les deux binaires الاولى. Donc هنايا ال quatre يخرج في ال zéro zéro. Donc هنايا هذا ال trafic يفوت من lien فوقاني هكذا. OK جماعه، est-ce que فهمتوني à peu près؟ جماعه، هادي راه شوية avancé، mais انا راني حاب كيما نقولوا تفهم على حاجه صحيحه، ماشي غير فوتو صاي، باش تعرف exact وين يصرالك، وين يكون كاين ال EtherChannel وكيفاش يخدم ال EtherChannel exact. C'est bon؟ مفهومه؟ Est-ce que مفهومه؟ هذه destination MAC، يبازي على destination MAC، mais كي يبعث على trame ماشي bon. لا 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 لا، راني قلت لك ال EtherChannel ماشي معناتها 100% يعقبها على كاع les lignes. هذا هو ال EtherChannel باش ديريها في حسابك. ماشي معناتها كي قالوا لكم هو يبعث لك trafic على les lignes كامل. هذيك نقولوها للناس جدد، نقولوها للناس ماشي professionnels. نقولوا لهم يا ودي trafic تاعكم راه يفوت منا ويفوت منا ويفوت منا ويفوت منا. Mais حنا comme des professionnels ما كانش منها هذه الحكايه، انك لازم تكون فاهم هذه هي source address، destination address، source MAC، destination MAC. وانت هذه هي اللي تقدر تلعب فيها، انت اللي تقدر تلعب فيها، تقدر تخليها تخدم بال source address، تقدر تبدلها تخليها تخدم بال destination address، تقدر تبدلها ديرها بال source MAC، destination MAC، تقدر ديرها بال source MAC، destination MAC. حبيت برك نوريكم هذه تاع destination source IP و destination IP. هنا واش يدير؟ هنا واش يدير في ال destination IP و destination IP و destination source IP plutôt، source IP و destination IP. هنا واش يدير؟ هنايا يحكم على بالو باللي D001 راح يحكي مع من؟ مع D002. Donc هنا في هذه الحالة واش يدير بيناتهم؟ يدير بيناتهم يحكم هادو les deux binaires اللي هما ال1 و 2، ال1 و 2 على بالنا تخرجنا 1 و 1 0. هنا يدير بيناتهم XOR. XOR تعرفوها تاع ال logique combinatoire اذا تشفاو لها. يدير بيناتهم XOR. XOR واش يدير ال XOR؟ اذا كان 1 مع 0 شي يمد، 1 مع 0 شي يمد، و 0 مع 1 وشي يمد. Donc هنايا XOR راني نسيت الاخر تاعو برك، اللي راهم تفكرنا يتفكرها يقولنا، عندي بزاف ما شفتهاش، دقيقة برك. XOR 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 XOR، جماعة كنت تفكرينها ولا لا؟ لا تاع ال XOR. Bon les XOR logique bon les XOR وينه؟ ال zéro مع ال un مع ال zéro، un مع ال zéro تعطي لك un، OK، وال zéro مع ال un، ال zéro مع ال un تعطيك un، OK. Donc هنايا منين يفوتوها؟ يفوتوها من ال link تحتاني. اذا كنت واش داير؟ اذا راك داير source IP destination IP، اذا راك داير source MAC destination MAC، ثاني يحكم les binaires توالا ويدير بيناتهم XOR. مفهومه جماعه؟ Est-ce que مفهومه؟ هذه راهي شوية avancée جماعه، mais حنايا مليحة لينا. علاش مليحه؟ باش تفهم exact، باش تفهم، باش ما تفهمش باللي ال trafic راه كامل يتباسكولا على كامل les liens. قادر دير كيما نقولوا 6 les lignes ولا دير 3 lignes وتلقى ال trafic تاعك يفوت غير على ligne واحده، تسمى ماكش اصلا ماكش كيما نقولوا ماكش مستفيد من هذا ال EtherChannel. Donc تا لازم تفهم تا par exemple كي تحط les IP adresses في les PC ولا اخر تكون فاهم. قال لا يا ودي بالك راني مانيش مفوت كاع ال trafic على كاع les liens. Donc تا لازم دير حسابك في هذه. نخدمو toujours dernier octet، تدي من dernier octet وتجي. Par contre واحد وش يقول لي هنايا، يقول لي انايا عندي switch هنايا و switch هنايا، عندي هنايا شوف معايا، عندي هنايا قال 1 2 3 4. على بالكم باللي 4 يخدم بشحال؟ ب 4 bits، يخدم plutôt ب 2 bits. على بالنا باللي 2 puissance n، وعندنا هنايا عندنا 4 خيوط، 2 puissance n شحال؟ عندك زوج، سما شاك راح تخدم 2 bits، OK. Par contre لو كان par exemple واحد يقول لي شوف معايا، واحد واش يقول لي؟ يقول لي انايا عندي 8، عندي par exemple انا راني حاطهم لل max، حاط 8، دايرهم 8، 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 شحال طيح له؟ طيح له 3. Donc هنا شي يولي vérifier؟ يولي vérifier بال trois bits. مفهومه هذه؟ Est-ce que clair؟ مفهومه؟ هذا واش كاين في هذا واش كاين في الواسمو في ال EtherChannel. جماعة كش ما كاين des questions؟ هذا ال EtherChannel واش فيه؟ دركا نروحو نشوفو نديرو petite pratique على واش هذا ال EtherChannel. يبقى برك نطلعو ال Packet Tracer. Si lien ما يجوش كامل trafic utiliser deuxième lien. كيفاش عزو؟ ما فهمتكش، عاودي لي السؤال exact. De préférence افتحي الميكروفون باش نفهمو بعضنا bien. On ne peut pas configurer statiquement protocole. اش قصدك تخدميه statique؟ هي في انا في هواوي شفتها هذه، انك ديرها statique، تقدر تقول له فوت منا كيما نقولوا فورسيهم يفوتوا على 3، mais في سيسكو صراحة ما سيتهاش من قبل، في سيسكو ما سيتهاش، mais في هواوي كاينة، هواوي خدمت بها، ماشي شغل خليتهم وين يباسكولو على كامل les liens. Donc في واسمو في سيسكو والله ما عندي information. Dans quel cas نجوزو le trafic tous les liens؟ ما عندكش حاجة exacte، راني قلت لك عندك تاع source port، يا تحطها statique، كاينه في هواوي كاينه وين تحط ال mode تاعك statique، معناتها يفوت كاع les liens، وكاين وين يكون LACP ما يقدرش يفوتهم لك كاع les liens. لازم تكون فاهم نتايا trafic نتاعك على واش يبازي، est-ce que ديرو يبازي على source adresse ولا destination adresse ولا source IP، source IP destination IP ولا source MAC destination MAC وراهي ماشيه. Donc في LACP ولا ال PIGP ما تقدرش تعرف exact، سما لازم تكون فاهم les IP exacts ولا les MAC وتخدم وصاي. دوكا راني فهمتكم كيفاش راهو يخدم. Donc ما كانش وين ينجح لك ال load balancing à 100%، ما كاش منها هذه كامل. هذه يقولوها لكم نتوما، يقول لك راه ينجح ويباسكولي و bla bla ومنا، mais هذه ما كاش منها. OK، حتى كي يكون débit كبير لا غالب ما كاش كيفاش. Donc نتايا لازم تكون فاهم هذا ال réseau لازم تكون فاهم، ماشي اصلا logiquement كيفاش يباسكولي منا ومنا ومنا، ما هيش طايحه. لازم يكون كاين mécanisme اللي يبعث منا يبعث منا يبعث منا، وراني وريتها لكم، قلت لكم عندك source MAC، source destination وراهي ماشيه IP source، IP destination، هذه هي. Bon، mais كي يكون débit كبير يقسموا على كامل les liens. كيفاش كي يكون débit كبير؟ رانا نبعثو دوك كي رانا نبعثو un seul lien برك، donc ما ريكليناش problème تاع le débit كي يكون كبير. إيه راني قلت لك لازم تكون فاهم ال EtherChannel قبل ما تستعمل ال EtherChannel. افهم قبل ال EtherChannel وبعد استعمله. قادر وين دير par exemple انت راك كيما نقولوا راك لقيت solution، زعما راك لقيت solution، قلت انا راني راح نزيد لكم ال débit et bla bla، ويبقى لك ال débit يمشي غير على deux liens، و deux liens ماكش كاع مستعملهم. Donc هنايا لازم تكون فاهم ال EtherChannel على واش يبازي، راكي فاهمه؟ Donc هذه هي، ما كاش حاجه واحده اخرى، ما مستحيل يمشي لك كاع على les liens، هذه غير ما كاش منها هذه كامل. Donc ما كاش منها la trame تتقسم على les liens؟ ما كاش. لو كان PC ما كاش. بينغي PC. اه، ما كاش منها هذه. هذه يقولوا، راني قلت لكم هذه يقولوها لكم على حساب ال niveau. يعني قلتها لك في CCNA، يقولها لك في CCNA، كي تقرا CCNA سيسكو يقول لك يباسكولي على كاع les liens، mais لكل مقام مقام. Donc ما تقدرش تقول له راه يفوت منا ومنا، تخلطها له السيد كاع يحبس. Donc انا حبيت نزيدها من عندي برك. انت اذا راك حاب تفهمها انه يباسكولي على les liens كامل، غير افهمها على les راهم يباسكولي في ال ligne كامل، mais ك niveau professionnel ما كاش منها. لازم تكون فاهم exact على واش يخدم. OK، هذه هي. Donc انايا راني دوكا حاب واش ندير، علاش زدت هذا ال PC؟ ما على باليش علاش. Bon، واش قالت لي؟ صرانا congestion، قادرة تصرا congestion normal. Bon، نزيدو les liens اذا ما راحش يجوز عليها. اني قلت لكم والله نقول لكم حاجه، غير فهموها باللي راهي باسكولي كاع على les liens. Donc هاي صرات خلوطه دوكا. راكم شايفين؟ Bon، عندنا ربعة les liens. شوف معايا، راه عندي ربعة les liens وحاب ندير بيناتهم، واش حاب ندير بيناتهم؟ حاب ندير بيناتهم حاجة اسمها اسمو ال EtherChannel. Donc حنايا كيما راكم تشوفوا هنايا، راهو صرالنا trois blocs، صرالنا trois blocs. دقيقة برك نحي هذو مع les ports باش يبان bien. OK، هنايا كيما راكم تشوفوا عندي trois links، عندي trois links راهم واش؟ راهم bloqués. Donc انايا دركا انايا باش نستعمل حاجة اسمها ال EtherChannel، نروحو واش نديرو؟ اول حاجة لازم تكريي l'interface اللي هي l'interface logique. Après واش دير؟ دير ال mode تاعك. Bon، كيما راكم تشوفوا هنايا، واش راه عندنا؟ عندنا، دقيقة برك، شحال عندنا؟ عندنا lien، عندنا les links. دقيقه، راني normalement مستعمل واسمها Fast Ethernet. قبل نشوفوا قبل واش رانا مستعملين. كنديرو هنايا enable ونديرو show IP interface brief. لو كان اللي نشوفوهم up، هاهم وينه؟ هادو اللي راهم up، هاهم وينه؟ Protocol up و status up، اللي هما F 0 over 1، 2، 3، 4. Donc على بالنا باللي اللي دركا اللي راني راح نديرهم هما ال 1 وال 2 وال 3 وال 4. اول حاجة واش ندير؟ ندير conf t وندير interface port channel، port channel. Bon، هنايا يقول لك اعطي لي numéro de port، اعطي لي numéro ولا numéro de groupe، ال groupe اللي راهم تابعين ليه هادو les ports. حنا رانا رايحين نكريو groupe لانه قادر يكون عندك plusieurs groupes. كيفاش plusieurs groupes؟ قادر يكون عندك groupe منا هذا الاول، قادر يكون عندك ربعه لتحت هنايا groupe deuxième، عندك منا دير ربعه groupe troisième. المهم عندك ال maximum تاع les groupes، قادر تكريي من واحد حتى لسته. Donc حنا عندنا ال groupe الاول. OK، وين ال groupe الاول؟ رانا كرييناه. بعد ما كريينا groupe الاول، لازم ناسيني les ports physiques لل port logique لل groupe تاعو، groupe numéro 1. Donc كيفاش نديروها هذه؟ كي درت exit دوكا ندخل l'interface، عندي interface F 0 over 1، عندي F 0 over 1. هذه وين ندخلها؟ ندخلها وين؟ في ال channel ولا في ال port channel؟ دقيقه، انا نسيت. Channel group، لازم ندخلها هنايا في ال channel group، channel group اللي هي numéro 1. وين راني دخلتها؟ وين؟ في ال numéro 1. ودير لها ال mode تاعها، est-ce que هذايا واش من mode راهو هنايا؟ ال mode كيما راكم تشوفوا هنايا auto desirable bla bla. قبل ما نديرو هادو صوالح، قبل ما نديرو اسمو ال mode تاعو، لازم نخيرو الواش. Bon، درنا هنا un ال mode هنايا، ما كنا نديرو ال un. دقيقة برك، قلنا كرينا l'interface اللي هي، دقيقة نعاودو نرجعو هنايا. واش رانا كرينا دركا؟ كرينا ال port اللي هو interface port channel 1، port channel 1. OK، après ما درنا channel port channel 1، لازم ناسيني كل interface لمن تابعه، اللي هي interface physique. دقيقة برك، هنايا authentication، channel group، channel protocol، IP، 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 IP. Donc هنايا normal عادي switchport، خلاص c'est bon. هنا واش نديرو؟ نروحو نخيرو البروتوكول اللي راح يخدم به. كيما راكم تشوفوا هنايا قال لك channel protocol، select the channel protocol اللي راح يخدم به هذايا l'interface. قلنا حنايا par exemple في هذه الحالة مادامنا رانا نخدموا ب Cisco، نخدموا بال PIGP par exemple، نخدموا ولا تحبوا نخدموا بال LACP، كيما تحبوا. ولا نقول لكم حاجه، نخدموا بال standard، نخدموا بال LACP. Bon، واش نديرو؟ نديرو channel protocol. OK، باش راني راح نخدم بال LACP، entrée. OK، نروح نديرها كاع les interfaces اللي هما F 0 over 1، 2، 3 و 4. انا باش نربح الوقت واش ندير؟ ندير interface range. Range اللي اش معناتها range؟ معناتها راح ندير نفس les commandes على واش؟ على ال port من 1 jusqu'à 4. OK، هنايا واش نقول له؟ نقول له channel protocol LACP. OK، وبعد واش نقول له؟ راح نخيرو est-ce que شمن mode يخدم هذايا، شمن mode يخدم فيه، وش من groupe تابع ليه. Groupe 1، تابع ل groupe 1، لان already رانا كريينا اللي هو channel group 1. OK، group 1، وبعدين نعطي له ال mode. هنايا ال mode كيما تحبوا. على بالنا حنايا باللي عندنا deux modes في ال PIGP و deux modes في ال LACP. Pour ال LACP كيما راكم تشوفوا active enable LACP كيما راكم تشوفوا هنايا. ال auto desirable عندها علاقة بال PIGP، OK، وال passive عنده علاقة بال LACP. وها هي وين اللي حكيت لكم عليها من قبل اللي هي ال on هنايا باش تفورسي واش انه هذاك l'équipement انه يخدم بواش يخدم بحاجة انك تفورسيه يخدم EtherChannel. Donc حنايا في هذه الحالة نستعملوا active، OK. كيما تشوفوا هنايا راهم كاع طاحوا down up down up down up down up. هنايا يطيحهم. هنايا رانا ما كملناش، هنايا لازم نروحوا نديروا نفس الاخر هنايا ونعطوا له par exemple passive ولا تعطي له active كاع كيف كيف. Bon حنايا par exemple باش نسيوها نعطوا له passive ونشوفوا normalement passive مع active يطلعوا. نديروا نفس الاخر، نديروا interface port channel 1، OK، وبعدها ندخلوا ال interface range اللي هي من F0 من 1 حتى ل 4، OK. وش نقولوا له port ولا channel protocol اللي هو تخدم بال LACP، OK. وبعدين نقول له channel اللي هي channel group. لما نتابعش من group راك تابع ال group 1 اللي هو ال mode تاعو passive. Hop، دركا نشوفو يطلع ولا ما يطلعش. Donc هنايا مادامنا حنايا رانا مستعملين ال STP كيما راكم تشوفوا فيه روج، دوكا كي رانا دايرين ال STP، donc صبر عليه. على بالنا بلي STP باش يطلع من ال bloc الاخر يدي 50 دقيقه. Donc لو كان جيت نتايا مستعمل spanning ال rapid spanning tree يطلع عليه ليه. Donc حنا باش نيفيتو هذا الوقت نكليكي هنايا هذه fast forward time، OK. Fast forward time كيما راكم تشوفوا دركا راهم ولاو كامل بال vert. Donc اش معناتها؟ معناتها نجح لنا ال EtherChannel. Donc لو كان نروح نفيريفي دركا، كيفاش نفيريفي؟ Par exemple ندير واش ندير show IP interface brief قبل. هاي وينه؟ لو كان تشوفوا طلع لنا port جديد واسمه port channel 1، وتشوف باللي ال protocol و status up up. لو كان نعاودو نشوفو نديرو show port channel ولا sorry show EtherChannel. هنايا قال لك load balance، قال لك اسمع، نقولوا له summary، يعطي لي summary تاع ال EtherChannel. لو كان تجي تشوف هنايا قال لك هنايا ال port channel هذا LACP راهو مطبق على ال F 0 over 1 وعلى F 0 over 2 وعلى F 0 over 3 وعلى F 0 over 4. هذه هي اللي درناها حنايا. ال group شحال عندنا من group؟ عندنا group 1، رانا مستعملين غير واحد، OK. Number of aggregation 1. لو كان نزيدو نديتايو par exemple نديرو show EtherChannel، par exemple نقولوا له load balance. Hop، load balance. شوف معايا، شوف جماعه، شوفوا على من راهي basée. شوف هذه راني قلتها لكم من قبل، شوفوا على من هي basée par défaut. شوفوا شوفوا هنايا دوكا فهمت باللي ما كاينش منها هذه تاع ال EtherChannel اللي يفوت كاع على les liens. شوف على من هي basée، شوف اقرا اقرا على واش هي basée، هاي قدامك les gens على واش هي basée. ياك وريت لكم هي basée على source MAC، هي basée على source MAC. Donc هضرتنا صحيحه، donc هذه الهضرة ما قالوها لكمش. Donc معناتها باللي ماشي كي ندير ال load balance معناتها 100% les liens يفوتوا لي كامل على واش يفوتوا لي كاع على les liens كامل، ما كاش منها هذه. وهذه تاع ال source MAC راك تقدر تبدلها، تقدر ديرها، تقدر ديرو يبازي على ال source destination. تقدر تقول له bon ماشي مروه ماشي par défaut على ال source MAC. دوكا على حسب ال IOS، على بالكم بلي ال IOS فيه des versions، كل version يبريفيري حاجة على حاجة. Donc قادر تروح switch وحده اخرى تلقاه يبازي على ال IP مع IP source par exemple. معناتها دوكا basé على ال IOS ياك تستعمل فيه. كيما ال Windows، عندنا Windows 7، عندنا Windows 8، عندنا Windows 10، كل واحد وكيفاش يشوف كيما نقولوا يشوف الحاجة المليحه. Donc قادر تروح ل switch وحده اخرى قادر تلقاه يبازي على ال IP source ولا destination MAC ولا. Donc هذه هي. Donc هذا ال EtherChannel، هذا هو ال EtherChannel، ما فيه très simple، رانا درناه بالبا. وال STP؟ اش قلتي لي؟ ال STP، STP ما يوليش يخدم هنايا؟ ما يوليش يخدم خلاص، لانه علاش؟ في ال switch راه يشوف فيها lien واحد، port واحد logique. Donc هنايا ال spanning tree ما عنده حتى فايده هنايا. OK، c'est bon. Bon، هذا بالنسبة لواش؟ بالنسبة لل EtherChannel، هذه بالنسبة لل EtherChannel. هذا هو الدرس تاع EtherChannel بال pratique بكلش. تسمى ici معناتها تقدر تسقسي عليها ال prof، تقدر تقول له ال EtherChannel راهو يفوت كاع على les liens ولا لا. لا ما على باليش est-ce que يقولها لكم ولا لا. لا ما على باليش، دوكا على حساب ال level. Bon، هذه هي. دوكا نروحوا لل OSPF. Stop sharing. Bon، نعاودو نروحو لل OSPF. جماعة، ما كاين حتى question ياك في الوسم في ال EtherChannel؟ راكم كاع فاهمين؟ ان شاء الله راكم كاع فاهمين. Bon، هذا واش كاين في ال EtherChannel. نروحو دركا اللي هو واش؟ لل OSPF. Bon، ال OSPF، قبل ما ن détailler في ال OSPF، وشنو هذا ال OSPF؟ OSPF اختصار ل Open Short Path First. OK، عندنا هذا هو ال OSPF. OSPF هذه الاختصار تاعو. OSPF على بالنا حنايا ملي قرينا ال routing، هذا ال routing على واش يتقسم؟ تقسم على زوج، تقسم على statique ويتقسم على dynamique. Statique لقينا فيه زوج، لقينا فيه statique اللي درناه مع بعضنا، ولقينا فيه ال default route، وهذه قلت لكم عليها ثاني قريناها، default route. ال dynamique قلنا فيه زوج، فيه ال IGP اللي هي interior gateway protocol، وفيه ال EGP اللي هي exterior gateway protocol. هنايا قلنا بلي عندنا زوج، وكاين اللي يديروا troisième، كاين اللي يديروا hybrid، وكاين اللي ما يديروش. Bon، هنايا قلنا عندنا حاجة اسمها distance vector، وهنايا قلنا حاجة عندنا اسمها link واش؟ link state. OK، دقيقة جماعه، دقيقه، درك نجي. Bon، واش قلنا؟ قلنا في ال IGP، ال IGP قلنا عندنا ال distance vector وعندنا ال link state. اما في ال EGP قلنا حاجة عندنا اسمها ال path vector، ال path vector. Bon، ال link distance vector كيما واش؟ كيما par exemple ال RIP، كيما ال RIP، كيما الاي جي ار بي، اي جي ار بي. اوكي، كاين des protocoles واسمه IGRP، وكاين ال RIP اللي راكم قريتوه تبع distance vector، وهذايا ي baser على حاجة اسمها ال hop count، ال hop count ولا ال nombre de sauts. OK، ال link state ي baser على حاجة اسمها ال cost، ال cost اللي هو يجي ال cost اللي ديما يتبعو. كي نقول لك cost نقول لك معناتها speed، يهمو speed اكثر من حاجة اسمها ال hop count. Donc ال hop count هذيك غير عند distance vector. Link state يخدم بال cost، كيما واش؟ كيما les protocoles واش؟ كيما ال OSPF وكيما ال IS-IS. باش نزيدو نفهمو الجماعه، بالك ما حضروش معنا، عندنا روتور هنايا، وعندنا روتور هنايا، وعندنا روتور هنايا، وعندنا روتور هنا، وعندنا روتور هنا، وعندنا روتور هنايا. OK، وعندنا روتور وقت اخر هنايا يطلع على هذا. Bon، وعندنا هنايا source A، source B. ال B راه حاب يبعث ال A، باش يروح لل B، ال B كي يكون رايح عنده طريق منا وعنده طريق منا. Donc انت اذا كنت مستعمل ال RIP يستعمل distance vector، والله يستعمل distance vector ويبازي على حاجة اسمها ال hop count، هذه على بالنا بها. Donc هنا يجي يحسب، هنايا يجي يحسب هنايا وحده، زوج، ثلاثة باش يلحق. Mais par contre هنايا وحده، زوج، ثلاثة، أربعة باش يلحق. Donc هنايا يخير الفوقانية. Par contre لو كان هنايا في ال link state عنده هنا par exemple 1 ميغا، وهنا 1 ميغا، وهنا 1 ميغا، وهنايا 1 جيجا، 1 جيجا، 1 جيجا، 1 جيجا، في ال OSPF ما يطلعش من الفوق، يهبط من التحت. علاش؟ لانه يشوف speed. حتى ال RIP راه يشوف باللي هذه سرعة كبيره، يقول لك لا غالب، انايا نحسب بال numéro تاعو. قال par exemple انايا نشوف وشنو اقل قفزه باش نلحق ال destination. ال OSPF العكس، يشوف ال speed تاعو. هذا هو ال OSPF. ال OSPF يخدم هكذا. Donc كي تفهم لي هذه تاع ال OSPF باللي راهو يخدم هكذا، كلش يجيك ساهل. ومن بعد bon، هذه normalement رانا درناها déjà. برك نمحي هذه الريز. OK، bon، عندنا OSPF. نبدا، bon، راني منظمهم انايا، راني منظم كل عفسه هكذا باش تكون منظم في حياتك وتكون معلومات منظمة ماشي خلوطه. Bon، عندنا ال OSPF يخدم بال link state، OK، قلناها يخدم dynamique، ما يخدمش statique. واش معناتها يسيبورتي ال VLSM؟ هنايا معناتها يسيبورتي حاجة اسمها subnetting، OK، subnetting سمي يسيبورتي حاجة اسمها subnetting، OK. Summarization هذه سيبورتيها، mais سيبورتيها لازم انت تروح تحطها manuel، تروح تحطها manuel. واش معناتها هذه summarization؟ هذه summarization واش معناتها؟ هذه summarization راه شوية avancée، mais معليش نفهمها لكم. Bon، واش معناتها summarization؟ Par exemple عندي روتور هنايا وعندي روتور هنايا، OK. في هذا الروتور، فيها من هذا الروتور يجوه بزاف les routes من جهة واحدة اخرى. Par exemple يجيه route منا، يجيه route منا، route منا، route منا، و route منا. هادو les routes قال par exemple 10 0 0 0، نقولوا باللي راهم slash، par exemple slash، نستنى، نقولوا باللي راهم slash 24، OK. وهنايا نقولوا 10 0 1 0 slash 24، ونقولوا هنايا 10 0 2 0 slash 24، وهنايا 10 0 3 0 slash 24، وهنايا 10 0 4 0 slash 24. وهنايا راهم مربوطين مع بعضهم. وهنايا رانا دايرين البروتوكول المستعمل، راحت، علاش نرسموها هنايا. قلنا هنايا عندنا روتور هنايا وروتور هنايا، منا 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 منا، عندنا 10 0 0 0 slash 24، عندي 10 0 1 0 slash 24، و 10 0 2 0 slash 24، وعندنا 10 0 3 0 slash 24. Bon، هنايا نقولوا راهم مستعملين ال OSPF، مستعملين الاو اس بي اف. او اس بي اف على بالكم قريتو pratique OSPF؟ لا لا، درتو OSPF في TP والله؟ لا لا، باش مازال ما درتوهش. دروك نشوفو كيفاش نديرو. شوف هنا ال OSPF، ال OSPF كي تكون تستعمل في ال OSPF تعطي له هكذا، تقول له راوتر OSPF، تعطي له واحد حاجة اسمها ال process ID، وبعدها تعطي له تقول له ال network اللي راهم دايرين بيك، تقول له كيما ال RIP، تقول له ال network اللي دايرين بيك منا ومنا منا. Donc انت واش راح تقول له هنايا؟ نقول له هنايا راه réseau تاع 11 00، معناتها راح تقول له 11 وراح تقول له 10 و 10 00 و 10 1 0 0 و 10 0 0 2 0 و 10 0 0 3 0. هنا شحال راك راح دير من lien؟ شحال راح دير من commande؟ شحال راح تقول له تادفارتيزي network؟ شحال؟ قولوا لي. راح دير 5، راح دير هذه وراح دير هذه وهذه وهذه وهذه. Summarization وشنو حكايتها؟ Summarization قال لك كي يكونوا les numéros consécutively. اش معناتها consecutively؟ يكونوا تحت بعضاهم كيما راكم تشوفوا هنايا. هاي وين راهم كاع كيف كيف، 10 10 10 10 10 10 0 0 0 0 0 ومنا 0 0 0. غير هنايا في ال troisième byte راك تشوف فيه 0 1 2 3، راهم طالعين مع بعضهم 0 1 2 3. قال لك هنايا كاينه حاجة اسمها summarization، au lieu تبعث 4 تبعث غير commande واحده. كيفاش نديروها هذه؟ وهذه اللي ديما طيح في l'examen تاع واش؟ l'examen تاع Cisco، وهذه في les entretiens بقوه. هذه في les entretiens يحبوا بزاف يسقسوها. علاش؟ لانهم دايرينها niveau طالع بزاف. دقيقة برك يا جماعة. Bon، قلنا summarization يسالوها بزاف. علاش؟ لانهم صح يشوفوا فيها niveau، ماشي niveau، شغل فيها تكسر الراس شوية. في واش تكسر الراس؟ هي simple، غير اللي حب ما يفهمهاش برك. هي dix 0 0 0، عندنا هكذا ياك dix 0 1 0 و dix 0 2 0 و dix 0 3 0. هذه راها باينة. لو كان نحولوا هذا راهم كيف كيف، معناتها en binaire يخرجوا كيف كيف، même هذه 0 0 0 يخرجوا كيف كيف، هذوما مستحيل يخرجوا كيف كيف. على بالنا في كل بايت شحال عندنا من bit، شحال بايت هنايا، شحال ي exister من bit هنايا في كل وحده، شحال ي exister من bit؟ ي existو 8. Donc انايا واش ندير؟ ندير هادوما تاع 0 0 0. كيفاش يخرجوا؟ تخرج هكذا 10 0، وهذه نحولها بال binaire. فاش تخرج؟ تخرج 0 0 0 0 0 0 0 0.0. وهنايا كيف كيف 10 0 تخرج هكذا 0 0 0 0 0 0 0 1 0. وهنايا كيفاش تخرج؟ 10 0 0 0 0 0 0 0 1 0 0. وهنايا كيفاش تخرج؟ تخرج 10 0 0 0 0 0 0 0 0 1 1 0. نزيدو حنايا وحده، نزيدو ال quatre باش ما تخلى، نزيدو quatre 0 quatre 0. كيفاش تخرج؟ تخرج هكذا 10 0 0 0 0 0 0 1 0 0 0. شوف معايا donc نشوفو وين يتشابهوا. شوف وين يتشابهوا، هنا 0 0 0 0، هنا كاع يتشابهوا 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 يتشابهوا. في ال troisième bit ما يتشابهوش. لو كان نجو هنايا نلقاهم هنايا في ال troisième bit، هنايا هنايا هنايا. Donc الاخرين كامل يتشابهوا منا 0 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 هكذا. وهنا كيف كيف 10 كامل يخرجوا نفس ال bit، ومنا يخرجوا نفس ال bit. Donc هنا انت تحسب les bits شحال. هنا راني قلت لكم هذه كاملة /24 /24 /24 /24 et /24. Donc هنايا واش يدير؟ يحسب. عنده هنايا عنده البايت هذايا وبايت هذا، شحال عندنا من bit هنايا؟ عندي هنا 8 plus 8 اللي هما 16، وتزيد لها 16 17 18 19 20 21. Donc السيد كي يكون يبعث au lieu يبعث هادوما يكتب les réseaux الاول وال deuxième troisième quatrième cinquième، au lieu يكتب هادي يكتب direct هكذا 10 0 0 0 slash شحال عندنا 16 17 18 19 20 21، يكتب 21. الروتر يفهم باللي راه فيها ال un فيها ال deux فيها 3 فيها ال quatre. مفهومه summarization؟ هذه summarization. هذه اش معناتها summary؟ اني نبعث summary، نبعث كيما نقولوا summary، نبعث ملخص. Au lieu نبعث 5 les réseaux نبعث réseau واحد. هذا ما كان مفهومه هذه يا les gens؟ Est-ce que clair؟ Bon، هذا بالنسبة لواش؟ بالنسبة لل summarization. C'est bon. ال VLSM قلت لكم هو ال subnetting، معناتها كي دير له /30 ولا /27 ولا /26 يفهمها normal. Summarization. هذا وين فهمناها. Support authentication اش معناتها؟ يسيبورتي حاجة واسمها authentication. ال authentication هي كي نقول لكم كلمة authentication معناتها راني نقصد username، نقصد username ونقصد حاجة اسمها password، username و password. Bon، كي يكون عندك روتور هنايا مع روتور وتحب دير ال OSPF، عندك trois choix. قادر دير none. اش معناتها none؟ معناتها تقدر ما ديرش كاع OSP، ما تقدرش دير، ما ديرش كاع OS، plutôt ما تقدرش دير كاع password، OK، ما تقدرش دير كامل password، OK، ويطلع normal OSPF. انت حاب تسيكوريزي الحالة شويه، واش دير؟ دير password mais ديرو clear text. اش معناتها clear text؟ دير password منا ودير password منا، mais قادر يكون هاكر في الوسط، hacker، OK، يدير حاجة اسمها sniffing. Sniffing اش معناتها sniffing؟ معناتها الشم، يشم ال password. هو كي يحكم هذاك ال password يخرج له clear text، تسمى يقدر ياتاكي ال réseau تاعنا normal. تقدر دير MD5، وهنايا هذايا ال MD5 يهاشيه. اش معناتها يهاشيه؟ معناتها يكريبتي لنا هذاك ال password، تسمى تكون صعيبة شوية باش الهاكر هذاك يديكريبتي هذاك ال password. Mais كاينه قاعدة معروفة في ال réseau، كل ما تزيد ال sécurité، اللي هي تقول نزيد sécurité و bla bla، كل ما ال performance تهبط، كل ما performance تهبط. قادر هنايا تصرى لك congestion. بسبب واش؟ بسبب ال MD5، OK، لانك نتايا غلفتو بزاف ال paquet. Au lieu تكون par exemple au lieu تكون data 1500، انت تروح ديرها 1600 par exemple. هنايا هذا المشكل، معناتها performance راك كيما نقولوا نقصتها. هذه هي، هذا واش معناتها بال password authentication، OK. سما دركا رانا حكينا على واش؟ حكينا على ال authentication. Donc دركا وين نروحو؟ اسمحوا لي، شنو درت انا؟ What the hell؟ ما على باليش راني درت discard. Bon، هنايا bon قلنا ال authentication، c'est bon، support authentication. نجو هنايا لل OSPF topology. OSPF topology، عندنا trois topologies معروفين. عندنا topologie الاولى اللي هي point point to point، point to point، اللي هي point to point يكون روتور مع روتور ومربوطين بخيط واسمو serial، OK، واسمو واش؟ واسمو serial. كي تكون بيناتهم la fibre ولا تكون câble normal ما يعيطولهاش point to point، لازم تتفورسيها تقول لها خدمي point to point. هنايا serial، كاين واحد الكابل معروف les routeurs واسمو serial، ما على باليش est-ce que شفتوه من قبل ولا لا لا، mais معليش. عندنا حاجة اسمها ال BMA. BMA اش معناتها؟ BMA اختصار لي broadcast multiple access. كيفاش هذه؟ تلقى روتور هكذا، تلقى par exemple routeur هكذا، تلقى روتور هكذا، تلقى روتور هكذا par exemple، وبيناتهم switch، OK، ومربوطين هكذا. هذه شي يعيطوا لها؟ يعيطوا لها ال BMA. كاينه وحده اخرى BMA، وحده اخرى topologie BMA قادرة تكون هكذا روتور مع routeur، mais هنايا soit يكون fibre optique، soit يكون STP ولا كيما نقولوا TP twisted pair ولا câble torsadé، OK، twisted pair. هنايا واش يعيطوا لها؟ يعيطوا لها هذه ثاني BMA. واحد يقول لي ها راهي point to point، راني قلت لك point to point تمشي في les câbles واسمو serial، OK، mais هذا la fibre وال STP ماهوش point to point، هذا يعيطوا له BMA، OK. هذه وهذه. وكاين عندنا topologie وحده اخرى و généralement تقدر تقول راحت. علاش؟ لانه خرجت la technologie، اللي هي اختصار ل no broadcast multiple access. كيفاش هذه؟ هذه شغل نعقبوا عليها rouleau، شغل راه ما عندهاش. Bon، هذه بكري كانوا شي يديروا؟ كانوا يديروا واحد العفسه، واحد la technologie يعيطوا لها ال frame relay. هذه راحت خلاص، c'est bon، التكنولوجيا هذه انقرضت، c'est bon. وهنايا بيناتهم serial، هنايا ماشي câble، serial هكذا. هذه يعيطوا لها NBMA، NBMA شغل no broadcast multiple access. هذه راحت، c'est bon، هذه ماكش راح تشوف هذه NBMA، ماكش راح تشوفها لانه خرجت la technologie اللي اسمها MPLS، donc كسرتهم كامل. استما هذه ماناش راح نحكوا عليها بزاف، غير نمحوها. واش راح نبازي؟ راح نبازي على ال point to point وال NBMA. دركا نجيو نحكو حكايه، واحد الحكاية صرات، الحكاية اللي صرات، سمحوا لي دركا. bon، الحكاية اللي صرات وشنو واش صرا؟ على بالكم باللي ال OSPF هذا، ال OSPF، OSPF في روحو ما يبعثش ال routing table، ما يبعثش ال routing table. ال routing table، اللي يبعث ال routing table هو ال RIP وال EIGRP. سما ال EIGRP وال RIP، هذه ديها قاعده، ديها قاعدة واكتبها ودير عليها زوج خطوط وكلش. ال routing table، ال RIP وال EIGRP يبعثوا ال routing table، OK، هذه simple. mais ال واسمو، mais ال OSPF وال IS-IS، bon، ال IS-IS ماكش راح تشوفوه، mais ال OSPF واش يبعث؟ يبعث حاجة اسمها link state، link state database، database. يبعث حاجه، يبعث base de données، ما يبعثش ال routing table. سما كي يكون انا عندي روتور هنايا وروتور هنايا وهادو ما يحكوا مع بعضهم ومستعملين OSPF، الحاجة اللي يكونوا يتبادلوها، يتبادلوا حاجة اسمها LSDB، LSDB، link state database. اش معناتها LSDB؟ هذه LSDB فيها قصة حياته. اش معناتها قصة حياته؟ يقول له شمن area رانا فيها، يقول له شحال سرعتنا، يقول له les réseaux اللي راهم دايرين بيا، معناتها يقول له ال routing اللي راهو فيه، يبعث له des informations بالك على ال CPU، على المهم يحكي له واحد القصص، قصة حياته كاملة يحكيها له. يقول له اسمع، شغل par exemple راني ندير refresh تاع الطابلو. المهم يحكي له حكايات، OK، يحكي له la vitesse تاع chaque port، يبعث له منا اللي راهم لاصقين فيه منا، OK، سما يحكي له قصة حياته. c'est pour ça يقول لك ال OSPF شوية ثقيل على هادو زوج، OK. LSDB، كي يبعث له LSDB، هذا الروتور يبدا يدير analyse. analyse اش معناتها؟ analyse ياناليزي ويجبد منها ال routing table، يجبد منها ال routing table basé على LSDB، يجبد معها ال routing table. هذه اللي لازم تعرفها، OK، هذه هي اللي لازم تعرفها، هذه يفهمها لي bien. سما ال RIP والله كيما نقولوا distance vector يبعثوا ال routing table، وال link state يبعثوا ال database، ماشي كيف كيف، يبعثوا database اللي هما LSDB ولا link state database. هذه c'est bon، هذه فهمتوها لي. bon، باش اذا فهمتوا لي هذه باش تقدروا تفهموا لي واش راني نقصد بال BMA. bon، نجو لل BMA. ال BMA راه فيها حكايه. هذه الحكايه، شوف معي، عندنا روتور، شوف شو صرا قبل، شوف شو صرا، شوف شو صرا. قال لك هنا عندنا روتور وهنا عندي روتور وراه بيناتهم switch، وهنايا منا هذا مكونيكتي لهذايا، وعندنا روتور وقت اخر. قال par exemple عندنا A B C، هنايا هادوما كانوا يبعثوا لبعضهم، هذا يبعث LSDB وهذا يبعث LSDB وهذا يبعث LSDB وهذا يبعث LSDB، وراهي ماشية. سما كاع يبعثوا لبعضهم. جا واحد الروتور صغير، جا واحد الروتور صغير هكذا صغير، شغل la RAM غير بشويش، la RAM صغيرة، CPU صغير. واش داروا؟ لصقوه هنايا، لصقوه هنايا. واش دار؟ جاتو LSDB من routeur C، وجاتو LSDB من B، وجاتو LSDB من A. واش صرالو الروتور؟ صرالو hang out، تبلوكا كامل، وقادر يكون حرق كامل، قادر تحرقو normal. راكم شايفين شغل جاتو base de données من عند trois routeurs. انت ما تحكيش على trois routeurs، بالك كاينين خمسة ولا ستة ولا ثمانية ولا 10، جاوه ضربة واحدة. هنا يحرق الروتر والله تهانج out، والله hang out شغل. تهانقا، c'est bon، شغل تبلوكا، c'est bon، ما ولا ما يخدمش، شغل ما فهم والو. جاتو في temps واحد جاتو LSDP، جاوها ربعة ولا خمسة. والمشكل هذه LSDP نفسها هذه المعلومة، LSDP اللي عند C نفسها LSDP اللي عند ال B ونفسها LSDP اللي عند ال A، شغل غير يزيد عليها برك. شغل علاش تبعث لي في ثلاثة انايا؟ شغل راك شاريها لي وصاي، حاب تبعث لي، حاب تطيحني، حاب ترجعني hangout، هذا ما كان. donc هنايا واش اخترعوا؟ قال لك يا ودي حبس هذه الخلوطه اللي راك درتوها هنا. قال لك نلقاو حل. الحل اللي لقاوه هو شنو هو؟ قال لك شوف معايا، قال لك يكون عندك روتور هنايا، كي يكون روتور هنايا وعندك switch هنايا وعندك روتور هنايا، OK. قال لك هنايا au lieu تبدا كاينه خلوطه يا خويا حبس، لازم نخيرو الرئيس ونخيرو نائب الرئيس، OK. قال لك نخيرو الرئيس اللي هو DR، OK، ونخيرو نائب الرئيس اللي هو اسمه ال BDR. Très simple. واش معناتها ال DR وال BDR؟ اللي هو اختصار لي designated router و backup designated router، OK. قال لك نختاروا الرئيس ونائب الرئيس، basé على واش تخير الرئيس ونائب الرئيس؟ OK، هذا ثاني، هذا يحب يولي رئيس وهذا يحب يولي رئيس وهذا يحب يولي رئيس. donc هنا لازم نديرو بيناتهم حاجه. اول حاجه اللي هي ال router priority. يشوفوا ال priority، ال priority تفاري من 0 حتى 255، OK. By default تساوي 100، تساوي 100. Par exemple انا جيت هنايا لقيت هذه 100 وهذه 100 وهذه 100. قال لك حبس، قال لك هنايا if there is loopback address، اذا كانت كاينه adresse loopback مكريه هنايا. على بالكم بلي les adresses loopback، interface loopback تكريا هكذا، loopback قال par exemple loopback 0 ولا 1 ولا تعطي لها interface وتعطي لها IP. قال لك اذا كانت تكزيستي في هذا الروتور ولا في هذا الروتور ولا في هذا الروتور، يدي هو ال DR، يولي هو الرايس. Par exemple انايا هذا ال priority تاعو 100 وهذا priority تاعو 120 وهذا priority تاعو 100 ولا نقولوا 110، OK. شكون اللي يدي الرئيس؟ هذا هو اللي يدي الرئيس، هذا يولي DR وهذا يولي نائب الرئيس اللي هو BDR، OK. هذا واش راني نقصد، OK. Par exemple حنايا عندنا 100، 100 et 100. Donc هنايا DR وال BDR ما يوليش هذايا، ما يولي هنا راهم كيف كيف، كلش كيف كيف. نروحو نشوفو l'interface، interface loopback est-ce que مكريه ولا لا لا. Par exemple l'interface loopback راه مكريه هنايا، قال par exemple loopback هنا راه مكريين 1 1 1، l'adresse loopback هنا 1 1 1، وهنايا adresse loopback 2 2 2، وهذا ما فيش adresse loopback. Donc هنايا يشوفوا اكبر loopback من تكزيستي، donc هذا يولي DR وهذا يولي ال BDR لانه كاين. نقولوا حنا كاع ماناش مكريين ال loopback، ما عندنا ni loopback ni والو، ها ما عندناش loopback كامل، ماناش مكريين، وال priority راهي 100 100 100. هنايا يروحوا يشوفوا the high physical address، OK. Donc هنايا par exemple تراك داير 10 0 0 1، 10 0 0 2 و 10 0 0 3، يشوفوا لي راهي up، ماشي وحده طافيه تقول لي تدي هي ال priority. نقولوا حنايا 3 3، سما هذا يولي DR وهذا يولي ال BDR، OK. قادر هذه يطيح لكم في l'examen ولا يطيح لكم في entretien، يقول لك هنايا basé على quoi يدي DR و BDR؟ تقول له اذا نشوفوا اول حاجه ال priority، اكبر واحد عنده ال priority هو اللي يدي ال DR، واللي بعده اللي تحته يدي ال BDR. يقول لك يا ودي حبس، يقول لك imagine عندنا نفس ال priority، عندهم كاع 100 100 100 100. تقول له نروح نشوف ال loopback address، نقول له the high loopback address راح يدي ال DR واللي تحته يدي ال BDR واحد. وبعد يقول لك والو ما عندناش كاع loopback، تقول له يدي ال physical address اللي اكزيستي. Donc هذه هي، ماشي ال IP، non، ماشي ال IP روميسا، هذا اللي قالها لك راهو غلط، OK. سما ال priority قبل وبعدها نروح نشوفوا ال loopback وبعدين نشوف l'adresse. مفهومه رميسة؟ C'est bon, c'est bon, مفهومه؟ عاود ال loopback s'il vous plaît. قلت لكم l'adresse loopback، l'adresse loopback هذه هي adresse. واش يديروا بها؟ بارك الله فيك رمزي، ما كاينش كاع اللي يسقساني هذا السؤال. واش يديروا بال loopback address؟ دوكا نوريك واش يديروا بها. هذه هي l'adresse loopback، l'adresse loopback هذه مستحيل، من المستحيلات ورحت لكشركة وما تلقاهمش، ماهمش مكريين ال loopback، ما كاش منها، هذه مستحيل. علاش يديروا هذه l'adresse loopback؟ يكريوها هذه ال loopback، استنى نكتبها لكم هنا، loopback، loop ماشي loop، loopback. Loopback is an address virtual created on router. هذه loopback هي adresse virtuelle تتكريا في الروتر، و by default always up، ديما طالعه هذه ال loopback، غير تكريها تطلع par défaut. هما علاش داروها؟ قال لك هذه نديروها pour test. علاش test؟ قال لك هنا هذه l'interface هذه مستحيل تطيح، par exemple هذا ال link يطفى، هذا ال link يطيح، هذه ما تطيحش، مستحيل تطيح. OK، قادر لو كان نتايا تخلي ال OSPF basé على l'interface physique، ولا هذه تقراوها في ال BGP من بعد كي تطلعوا في ال niveau ان شاء الله، تقراها في ال BGP. BGP يطلع ال neighborship، لو كان نديرو يطلع ال neighborship بال physique قادر دير problème، قادر دير problème. OK، السما انت اللي تفهمها ال loopback هي interface virtuelle ديما up، دايرينها لل test. OK، هذه افهمها هكذا. من بعد كي تطلع في ال niveau تشوف ال BGP وتشوف ال neighborship كيفاش يطلعوها عن طريق ال loopback، تفهمني اش راني نقول لك، لانه راني قلت لكم لكل مقام مقام، معناتها ما نقدرش لانه درك ندخل لك نديطاي لك فيها شغل تكره، شغل تقول لي راني فاهم، OK، وانت ماكش فاهم. Donc تايا درك افهمها لي باللي loopback is address virtual created on router by default always up. OK، ديما راهي طالعه. C'est bon رمزي les gens، فهمتوا؟ هذه هي. Et pour physical address، physical address هي ال physique، l'adresse physique هذه هي اللي راك مكرييها نتايا، اللي راك رحت حطيت فيها IP، هذه هي تاع l'interface تاع ال link في روحو. OK، هذه هي واسمها ال physical address. OK، normalement très simple. هذا بالنسبة لواش؟ بالنسبة لل donc باش ما يطيحش ال réseau en cas صرات coupure هي l'adresse اي هي généralement يديروها، لانه علاش؟ لو كان par exemple تكون مطلع ال neighborship غير على ال physique، قادر السيد يكون عنده طريق وحده اخرى ما يقدر، لو كان تخليها في ال physique يكوبي لك كاع، mais كي تكون basée على ال virtuel يباسكولي على جهة واحدة اخرى. هذه راك تفهمها في ال BGP، نستعملوها في ال BGP بزاف، في ال BGP، في ال MPLS. IP تاع l'interface، دقيقه، IP تاع l'interface هي ال physical address. ايه، هي ال physical address هذه هي. هذا واش معنى، هذا واش قصدي في ال physical address، هي ال IP تاع l'interface physique. OK، هذه هي. Donc دركا نفهمو، دركا قلنا يخير DR وال BDR، انا ما كملناش، قلنا يختار DR وال BDR basé على بزاف صوالح اللي هما قلنا ال priorité، اذا ما كانش ال priorité يروح يشوف حاجة واسمها ال loopback، اذا ما كانش ال loopback يروح يشوف ال physical address. هذه هي، وهذه هي. سارة سارة سارة، نقدروا نمدو حنايا ال loopback؟ ايه، تقدري تمديها، ايه، انتيا تكرييها، انتيا اللي تكرييها، اذا ما كانتش انتيا تكرييها، normal، ما فيها والو. ال priorité تي ثاني تقدري تلعبي فيها، par exemple انايا ما نقدر نبدل ال priorité، قال par exemple راهي 100 نروح نديرها 120 ولا نروح نديرها ما على باليش. OK، هي ال IPv4 physical، لا، physical address هي ال IP يا جماعه، physical IP address، ال physique هو l'interface في روحها، l'interface اللي راك حاط فيها ال IP. هذه هي. Bon، نكملو. واش نكملو؟ قلنا عندنا روتور هنايا وعندي روتور هنايا وعندي روتور هنا. نقولوا حنايا باللي هذا راهو طلعوا هذا ال DR، طلعوا هذا ال DR هو المعلم designated router، وهذا ال backup designated router. دقيقة برك، نحي هذه designated router. قلنا هنايا برك، هنايا switch. قلنا كي داروا DR وال BDR نظموا الحاله. كيفاش نظموها؟ قال لك شوف، الرايس قال كي join واحد، كي يدخل واحد جديد، كي يدخل واحد جديد هنايا، OK، كي يدخل واحد جديد هنايا ويتكونيكتا اللي هو جديد هنايا، هذايا لمن يبعث؟ يبعث لل DR، ما يبعثلهمش كاع، يبعث لل DR وال BDR. Par exemple هنايا هذا كي join جديد يبعث لهم، يبعث لل DR وال BDR، يبعثهم على l'adresse 224.0.0.6، يبعث copie منا و copie منا. هذه 224.0.0.6 يفهمها ال DR وال BDR، هذايا ما يفهمهاش. OK، وكي يكونوا يريبوندو هما كي يشوفوه جا جديد، ال DR يبعث له l'information au lieu تجيه من plusieurs routeurs. Par exemple عندنا بزاف les routeurs هنايا، قبل كانوا يجوه كاع les routeurs، donc هنا تجيه من source وحده، ال DR يبعث له على l'adresse 224.0.0.5. Donc نتايا قادر في entretien ولا في l'examen يقول لك وشنو la différence ما بين adresse 224.0.0.5 و 224.0.0.6، تقول له 224.0.0.6. Bon، كاينه حاجه، les routeurs هذوما DR وال BDR، OK، هذا اسمه DR وهذا BDR. Les routeurs اللي راهم ما هم DR ما هم BDR، شي يعيطوا لهم؟ يعيطوا لهم DR other، DR other. هنا ثاني كيف كيف DR other، OK، وهنايا هذا يعيطوا له DR other، designated router other، هنايا DR other. OK، donc 224.0.0.6 006 هي ال communication، هي communication between DR other، DR other and DR and BDR. OK، هذه هي 224.0.0.6، سما يبعثها DR other لمن؟ يبعثها لل DR ويبعثها للواش ويبعثها لل BDR. هذا واش معناتها 224.0.0.0.6. Par contre 224.0.0.5 هي l'information ولا ال communication ولا l'information اللي يبعثها communication between واش؟ Between ال DR والواش وال and DR other، DR other. هذه هي، هذا la différence ما بين 224.05 و 224.006. Donc هنايا ما تصراش هذيك تاع ال hangout. Donc ال routeur كي join جديد يبعث له غير DR، في حالة إذا ما طاح ال DR، في حالة إذا ما طاح DR يبعث له ال BDR. OK، هذه اش معناتها؟ هذه اش معناتها؟ وال DR other كي يسحق حاجه يبعث ال DR و BDR على l'adresse 224.0.0.6. كي يكون يريبوندي له الرئيس ونائب الرئيس يبعث له على 224.0.0.5. مفهومه هذه ولا مش مفهومه؟ Est-ce que مفهومه؟ Est-ce que مفهومه هذه؟ C'est bon، هذه très simple. الحمد لله مادام فهمتوا لي هذه، يعني هذه الخلوطه كامله في ال OSPF تفهم لي هذه، c'est bon. الحمد لله. Bon، هذا بالنسبه لل DR وال BDR، هذه شرحناها، هذه شرحناها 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 شرحناها. Bon، ال hello time، ال routeur à chaque fois يبدا يبعث على واش؟ يبدا يبعث على كل 10 ثواني. OK، يبعث update كل 10 ثواني. OK، après ال dead time لو كان ما يسمعوش على 40 ثانيه يبدا يحطوا في الواش؟ في ال liste تاع يا ودي وجد روحك راني رايح نسيبريميك. OK، donc هنايا هذا ايش يعيطولو؟ ال date time. وشنو la différence ما بين ABR وما بين ASBR؟ اختصار لواش ABR؟ اختصار ل area border router. area border router هذا هو ABR. وال ASBR، ASBR هو اختصار ل area sorry، autonomous system border router. اسمحوا لي، autonomous system border router، border router. شنو la différence بيناتهم؟ كاينه حاجة اللي لازم تعرفوها في ال OSPF، عنده حاجة اسمها area zero. هذه area zero شو يعيطوا لها؟ يعيطوا لها ال backbone. backbone، وشنو هو ال backbone بالعربيه؟ هو العمود فقري، اللي هو عمود فقري تاع الظهر ولا الشجره. شجرة كاين شجرة جذع، ماشي الجذع هذاك ال source تاع اللي يجوا فيها الاعراف تاع الاخر، يعيطوا لها ال backbone. هذه هي. هيك شفتوا الشجرة فيها هذوك الاغصان هذوك من هاك هكاك، هذوك لاصقين كامل هنايا. OK، هذا الشيء يعيطوا له هو ال backbone. كيف كيف ال OSPF، كيف كيف OSPF عندهم لازم باش تكومينيكي في الوسمو، باش تكومينيكي في ال OSPF لازم تكون لاصق وين؟ في ال area zero. نمدو مثال réel، نمدو مثال réel، par exemple Alger. عندنا Alger، OK، Alger نقولوا شركة AT، Algérie Télécom. Algérie Télécom تاع Alger هاي وينه؟ هذه Algérie Télécom فيها les routeurs bla bla. راني رسمت لكم الاخر، عندكم الاخر. OK، عندكم des routeurs منا هكذا، les routeurs منا لاصقه منا خلوطه. المهم كاين routeur، des routeurs بزاف. عندنا ولاية بليده كيف كيف، روتور هنايا، روتور هكذا لاصقين مع بعضهم هاك هاك. OK، وعندي هنايا روتور هنا في Alger هنايا، وهذه عندنا منا عندنا بومرداس، روتور منا، روتور هكذا. OK، منا عندي لتحت تيزي. OK، ناس تيزي مربوطين هكذا هكذا هكذا. هذه Alger، هذه بومرداس، هذه تيزي، هذه بليدة. باش تفهموني exact راني نقصد لكم. Alger نقولوا هي ال area zero، area zero. OK، هي ال backbone. Donc اش معناتها؟ انا راني قلت لكم هذا وين معلومة، المعلومة اللي واش قالت؟ قال لك باللي ال area zero، ال area zero لازم يكونوا كاع لاصقين فيها باش يقدروا يكومينيكو. بليده normal يقدر يكومينيكي، بومرداس يقدر يكومينيكي. Est-ce que تيزي لاصق في ال area zero ولا لا؟ لا، تيزي لاصق في ال area zero ولا لا؟ لا، كما راكم تشوفوا ماهوش لاصق. Est-ce que جماعة تيزي يقدروا يهضروا مع Alger ويقدروا يحكوا مع بليده؟ مستحيل يقدروا يحكوا. OK، اش لازم؟ لازم يجيبوا تيزي ينحوها منا تيزي ويلصقوها في Alger، ما كانش حل واحد اخر. OK، donc هنايا خلوطه، تقول لي تيزي بعد قال بعد تيزي اش كاين؟ كاين بجاية ولا بويره ولا، المهم نقولوا كاين بويره هنايا لتحت بويره. كي تقول لي انا بويره، بويره ثاني لازم نطلعها الجزائر، شغل ماشي ماهيش solution هذه كاملة. واش داروا هنا؟ داروا واحد العفسة يقولوا لها ال virtual link، وراني شارحها هنايا وقيل virtual link، virtual link، virtual link، non ما كانش. Bon، يديروا virtual link، خرجوا واحد la technologie واسمها virtual link. Virtual link، هذه ال virtual link يلصقوا تيزي وكانها لاصقه في Alger، يلصقوها virtual. OK، سما هنايا باش تفهم لي انا علاش راني قلت لك هذه الهضره، باش تفهم باللي ال area zero راهي très importante، اذا ما كنتش لاصق فيها مستحيل تهضر مع الناس. هذا القول تاعي، لانه virtual link مستحيل يعودوا يحكي لكم عليها في الجامعة. راني غير انا زدتها من عندي غير باش تفهم لي اهمية area zero. Area zero، area zero هي كيما نقولوا ال backbone، مستحيل تكون. ماكش لاصق فيها وتهضر مع الناس normal. Donc هذه هي. Donc هذا واش معناتها في ال area zero. نعاودو ننظموا الحالة باش نفهمكم وشنو la différence ما بين ABR و SBR. OK، bon، هنايا قال par exemple عندي اللي هي area zero، area zero، عندي روتور هنايا وعندي روتور هنايا وعندي روتور هنايا وعندي روتور هنايا، هكذا راهم لاصقين مع بعضهم. OK، وعندي روتور واحد اخر هنايا لاصق هنا، عندي روتور هنايا، OK، لاصق هنايا، mais هادوما وين راهم؟ راهم في area واحدة اخرى اللي هي area 1. كيما راكم تشوفوا هذا الروتور مادي من area، هذا الروتور مادي من area 0 ومادي من area 1. من هذه الجهة هذا الروتور كيف كيف مادي لاصق منا في روتور واحد اخر اللي هي قال par exemple في area نقولو 2. OK، ومنا هذا الروتور لاصق في روتور هنايا، لاصق في routeur، mais هذا الروتور يمشي بال RIP، يمشي بواش؟ بال RIP. وهذا في الروتور في نفس الوقت راهم connectés هنايا هنايا هنايا، وراهم connectés في ال area 3 par exemple. OK، ال ABR هذا ال ABR اش معناتها؟ هو الروتور اللي يربط ما بين area و area واحدة اخرى، area و area. اش معناتها area و area؟ شكون الروتور اللي يربط ما بين area 0 و area 1؟ هذا الروتور هذايا واش نعيطولو؟ نعيطولو ABR. OK، ال routeur هذايا نعيطولو ABR ولا لا؟ لا، هذا الروتور يربط ما بين area 0 و area 2، هذا نعيطولو ABR. OK، هذا الروتور يربط ما بين area و area 3، واش نعيطولو؟ نعيطولو ABR. فهمتوا لي؟ ABR هو اللي يربط ما بين area و area واحدة اخرى، très simple. routeur اللي يربط ما بين area و area نعيطولو ABR. بالنسبة ل ASBR اللي هو autonomous system border router، autonomous system border router هو الروتور اللي يربط ما بين OSPF و protocole كاع واحد اخر. شكون هو البروتوكول كاع واحد اخر؟ هنايا في الرسمة هذه الروتور اللي يربط ما بين OSPF و protocole كامل واحد اخر اللي راكم تشوفوا فيه تاع واش؟ تاع ال RIP. هذا الروتور راهو من جهة يخدم OSPF ومنه يخدم OSPF ومن هذه الجهة ولاصق في ال RIP. Donc هذا واش يعيطوا له؟ يعطوا له SBR. كما راكم تشوفوا هنايا راهو خدم comme ABR و comme SBR. C'est bon، مفهومه ABR و SBR؟ شكون اللي ما فهمش ABR و SBR؟ Normalement très simple، ABR et SBR هذه قاعده. ال ABR هو الروتور اللي يربط ما بين area و area، ال ASBR هو الروتور اللي يربط ما بين OSPF وكيما نقولوا في بروتوكول كاع واحد اخر. Donc واش؟ Donc اللي entre deux systèmes autonomes différents، هذه هي اللي يربط ما بين deux autonomous systèmes. ABR SBR يكونوا في ال area zero، ماشي شرط يكونوا في ال area zero، قادر يكونوا في area كاع واحدة اخرى. Par exemple يكونوا هنا ونعيط له ABR normal، يكون هنايا منا هنايا، يكون روتور هنايا رابط هنايا، هذا راهو مربوط هنا ثاني area قال par exemple 4، هذا نعيطوا له ABR normal. ومنا هذا قال par exemple عندي روتور هنايا في ال edge هنايا مربوط هنايا قال par exemple بال statique، routage statique، هذا نعيطوا له ASBR عادي normal. OK، area هما هادوك الجي بومرداس كيما درتها par exemple. انا عطيت لكم مثال برك، عطيت لكم مثال هكذا باش تفهموني bien، لان كي نمدلك في ال réel تحط معايا bien، لو كان نبدا غير نتخايل لك تهرب لي. هذه عيطوا لها بيداغوجية التدريس، ماشي اي واحد يجي يقري، لازم تكون عندك بيداغوجية. Bon. Mais وشنو هي au juste la définition تاع area؟ تاع ال area دوك كان فهم لك علاش، يعطيك الصحة. انت راكي تقولوا لي علاش راهم مقسمينهم les areas هكذا، هذا l'objectif تاعك؟ Oui. ايوا، هذا السؤال مليح اللي كنت نستنى فيه. كان جا واحد قال لي وال area علاش داروها؟ يديروها area zero. وصاي علاش تكسر لي في راسي هكذا area 0 area 1 area 2؟ كاينه objectif منها. ايوا par exemple انايا كي نكون في area هنايا، راكم بديتو تطلعوا في ال niveau، بدا يطلع ال niveau. Area 0، عندك area 0، عندك روتور هنايا وروتور هنا وروتور هنا وروتور هنا. OK، كي تقول لي انايا نكريي area وحده اخرى اللي هي par exemple area 1، وعندي روتور هنايا ولاصق هنايا. OK، وشنو l'objectif تاعي هنايا؟ L'objectif انه على بالنا بلي les routeurs يبعثوا مع بعضهم حاجة اسمها LSDB، وقلتها لكم هذه ال link state database، يبعثها هنايا ويبعثها لهذا. استما كي يكون عندك 100 روتور في Alger، 100 روتور هذو كامل يحكوا قصة حياتهم في اللي يكونوا في le même area، يحكوا كاع قصة حياتهم، LSDP، ابعث لي انت database، لا لا ابعث نتايا منا، ابعث من هنا. سما trafic كبير راهو يفوت وين؟ في LSDP لداخل. OK، par contre كي تقسمها ما بين area و area، كي تقسمها بين area و area، هنايا هادو les informations اللي يتبعثوا هنايا ما يبعثش LSDP، يبعث ال routing table. هذه خطرة طاحت لنا في entretien، طاحت لي في entretien. واش قال لي؟ قال لي ويكتا الروتور يبع ويكتا الاو اس بي اف يولي يخدم كيما ال RIP. ماشي كيما ال RIP معناتها، ماشي معناتها يخدم ب numéro de saut. OK، معناتها هنا قصدو انه كي وقتها يعود يخدم يولي يبعث ال routing table، ما يبعثش LSDP. وقتها يبعث ال routing table؟ تقول له كي تكون ما بين area و area، ما بين area و area يبعث ال routing table، ما يبعثش LSDP، ما يبعثش قصة حياته، يبعث له غير ال routing table. OK، كيما ال RIP، ال RIP يبعث ال routing table، هذا ما كان. Donc هنايا كي تقسمهم نتايا ل deux areas اللي area بزاف، هنايا يبعث له غير ال routing table. Donc هنايا ال rapidité تزيد وال routing table تولي حاجة الحالة منظمه، ما تكونش شغل كامل مخلطه. OK، فهمتوا درك علاش رانا نديروا les areas؟ حسام. Oui. صح، في la même area بعثوا LSDP، ماشي كاع les routeurs، c'est bien DR اللي بعث لهم كاع. لا لا، قادر انت، قادر ال topologie تاعك كاملة راهي تمشي ب point to point، donc عادي normal، ما كانش DR و BDR، يبعثوا لهم كاع، يبعثوا كاع لبعضهم، فهمتيني؟ OK. Donc كي يكونوا قادر يكون عندك ما عندكش كاع BMA، فهمتي؟ دوك في ال point to point. كيفاش؟ ال point to point نقدروا نديرو DR et BDR؟ لا لا، point to point ما كانش DR و BDR، ما كانش DR و BDR كامل، ما عندناش حاجة اسمها DR و BDR. راني قلتها لكم، ال DR وال BDR وين تكزيستي؟ تكزيستي غير في ال BMA. OK، DR et BDR، mais في ال point to point ما تلقاهاش. حنايا دركا في ال réel واش رانا ندير؟ حنا دركا ما عندناش serial، serial راح بكري، c'est bon. دوكا رانا عندنا la fibre. واحد يقول لي fibre، راك هذا وين قلت لنا BMA، يقولنا BMA. لو كان تروح للشركات اللي تلقاهم دايرين la fibre هنايا، تلقاه لو كان تدخل la config تاع OSPF لداخل تلقاها مفيكسيها تخدم point to point، فهمتوا؟ هذه معلومة réelle، معناتها كي تروح تشوفها في ال terrain تلقاها هكذا، تلقى ما بين routeur و routeur كي يكونوا دايرين la fibre يكونوا مفيكسين حاجة اسمها ال point to point، مفهومه؟ لانه علاش؟ لو كان يخليها ما يديرهاش يولي كاين تولي BMA، يولي يخير في ال DR وال BDR، وهنا راك درت مشكل، ماشي مشكل، راك زدت على روحك الخدمه، هذا ما كان، مفهومه؟ C'est bon. بصح حسام، من قبل قلت لنا ياك ال point to point c'est serial uniquement. هي شوني قلت لك هكذا، كي دير هكذا، كي دير serial، serial par défaut يديرو point to point وما يخيرش ال DR وال BDR. كي دير نتايا روتور مع روتور وتلصقو هكذا ودير la fibre هنايا يخير DR و BDR، mais نتايا باش تيفيتي انه يخير DR وال BDR واش يدير؟ روح فيكسو manuel، حطو point to point، ومنها ثاني ديرها point to point، هذا ما كان، يولي ما يخيرش DR و BDR، فهمتي؟ C'est bon. يا OK. هذا بالنسبة لواش؟ بالنسبة لل DR وال BDR. OK، رانا فهمناهم. عندنا ال administrative distance في Cisco، هذه دير عليها زوج خطوط، هذه 110 وين في Cisco. تروح لهواوي تلقاها 10. OK، تروح لهواوي تلقاها 10. Juniper تلقاها حاجة واحدة اخرى، numéro كاع واحد اخر. تروح ل ZTE numéro واحد اخر، Ericsson numéro واحد اخر. هذه هي 110، راهي عند Cisco برك، عند Cisco 110. OK، هذه ايش معناتها؟ Administrative distance support hierarchy design. Hierarchy design، ايش معناتها support hierarchy design؟ Hierarchy design معناتها area zero، لازم يكونوا basés كامل على ال area zero. هنايا راهو قصدي على واش كنت نحكي لكم من قبل، على ال area zero. OK، على ال area zero. Les tableaux اللي عنده trois tableaux ال OSPF. عنده الطابلو الاول اسمه ال neighbor table، عنده deuxième tableau اسمه database table، وعنده troisième tableau اللي هو اسمه ال routing table. OK، هذا بالنسبة les tableaux اللي existent في ال OSPF. ال OSPF يسيبورتي ال load balancing. كيفاش ال load balancing؟ Par exemple كي يكون عندي انايا روتر منا وروتر منا وروتر منا، OK، وهذا الروتر يعودوا كيف كيف منا، عندك منا A وعندك منا B، عندك هنا 1 جيجا 1 جيجا وعندك 1 جيجا 1 جيجا، معناتها مسار A باش يلحق ال B عندك من فوق 2 جيجا ومن تحت 2 جيجا. هنايا يولي يدير load sharing، يبعث paquet منا ويبعث paquet منا، يبعث paquet منا ويبعث paquet منا، paquet منا و paquet منا. OK، هذا ايش معناتها load balancing؟ وشنو donc كي يكون ال réseau كبير نقسموه بال area؟ Oui، كي يكون عندك réseau كبير تستعملوه في ال area. هو شي يقول لك بكري، نحكي لكم على بكري، دركا ماشي كيف كيف، دركا راه كيما نقولوا دركا تطوروا بزاف. بكري لانه les routeurs كانوا شغل les sources تاعو كانوا قلال. كيفاش قلال؟ معناتها ال RAM صغيره، CPU صغير. كانت كاينه مقولة يقول لك ال area zéro يليق لها 50 روتور، فوق 50 روتور غير روح essayer تكريي area جديده. Mais دركا راحت هذه الكلمة هذه بكري. دركا les routeurs راهم بزاف avancés وبزاف les ressources بزاف طالعين، donc قادر الدولة كاملة دير لها area واحدة برك، area zéro. OK، سما هذه تاع ال area plusieurs areas هذه تقدر تقول راحت مع la technologie تاع دوكا. OK، سما قليل اللي راه يدير plusieurs areas، مفهومه؟ Donc انا واحد من الناس راني نحكي لكم على حاجة expérience، ريحت مع جماعة des experts وسقسيتهم على هذا ال point. هذا ال point قالوا لي قليل وين تلقاه انك يديروا plusieurs areas، لانه قال لي بزاف les routeurs ولاو rapides بزاف، ولاو بزاف فيهم صوالح ملاح. هذه هي equal balance، هذيك تسمى يكون 10 les paquets، يبعث خمسة منه وخمسة من تحت. هذه هي، هذه ايش معناتها ال load balancing. C'est bon، هذا هو ال OSPF. OSPF هذا واش رانا شرحنا فيه. Donc كاينين صوالح راكم قريتوهم وكاين صوالح رانا زدناهم من عندنا. OK، par exemple نتوما قريتو هادو هما اللي هما les paquets وال states تاعهم تاع down، initiate، two way، start، exchange، load، full، les paquets hello، DDP، LSR، LSU، LS acknowledge. قريتوهم هذوما؟ راني شفتهم في ال cours normalement. Est-ce que قراوكم هذوما ولا لا؟ لا، les states اللي هما ال OSPF packets and states packets. ها هذوما، شوف معايا، هذوما très simple، تبعني برك، تبعني برك، تبعني بإذن الله ما تكسرش راسك. شوف، عندنا الروتر، هذا ال routeur، ال routeur مع routeur. OK، ال routeur هنايا كي يكون يكريي، هنايا عندنا روتور، هنايا عندنا روتور، كي يكونوا رايحين يديروا ال OSPF، كي يكونوا رايحين يشغلوا ولا رايحين يديروا enable ولا ياكتيفيو حاجة اسمها ال OSPF، كي يكونوا كامل ما بعثوش لبعضاهم، OK، كي يكونوا كاع ما بعثوش لبعضاهم يكونوا في حاله state. Bon، عندنا حالات states وعندنا les paquets. قبل ما نروحوا لهذه المعلومه اللي لازم تعرفها، عندنا خمسة les paquets في ال OSPF، عندنا خمسة les paquets. Les خمسة les paquets اللي هما وشنو؟ اللي هو ال paquet numéro 1 اللي هو اسمها ال hello، OK. ال paquet numéro 2 اللي اسمها DDB، وهي الاختصار ل description database normalement، database. LSR اللي هي ال paquet numéro 3، والاختصار ل link state request، OK. ولا هنايا عندنا ال paquet numéro 4 اللي هي اختصار ل link state update، وعندنا numéro 5 اللي هي ال paquet link state acknowledgement. OK، link state acknowledgement. سما شحال paquet عندنا في OSPF؟ عندنا خمسة. Donc دركا نشوفو حنايا les paquets كيفاش يبعثوهم، و chaque paquet status تاعها، شغل الحالات تاعها. Bon، هنايا الروتور مع روتور مازال كامل ما درناش ال OSPF، ما درناش كاع ال OSPF، OK، ما درناش حاجة اسمها ال OSPF، OK. سما الحالة كي يكون ال OSPF ما هو ماكتيفي من هذه الجهة ni من هذه الجهه، شي يعيطولو؟ يعيطولو link state down، يعيطولها down، OK. شي يعيطولها down، OK. هذه هي status numéro 1، OK. Status numéro 2، هنايا par exemple اكتيفيت هنايا OSPF، درت هنا راوتر OSPF، درت هنا OSPF mais ما درتش هنا OSPF، درت هنا OSPF mais ما درتش هنا OSPF. هذه الحالة واش يعيطوا لها؟ يعيطوا لها ال initiate، OK، initiate. هذه هي واش يعيطوا لها، initiate. بعد هذا ياكتيفي ال OSPF، ياكتيفي هنايا وياكتيفي هنا ال OSPF، ياكتيفي OSPF هنايا وياكتيفي هنا ال OSPF، OK. Donc هنا واش يصرى؟ هنايا لازم يتفاهموا، اللي لازم يتفاهموا عليها اللي هي باش يطلعوا حاجة اسمها neighborship. اش معناتها ال neighborship؟ علاقة التجاور، OK، ال neighborship، OK، والله يديروا كيما نقولوا relationship، neighborship، هذه هي ال neighborship. Neighborship هكذا باش يقدروا يديروا حاجة اللي هي علاقة التجاور، OK. علاقة التجاور لازم لها كيما نقولوا لازم لها صوالح اللي هما لازم يتفاهموا عليها. Parmi الصوالح اللي يتفاهموا عليهم لازم يكونوا same area، OK، لازم يكونوا same network، لازم يكونوا same واش؟ Same time. كيفاش same time؟ ماشي واحد داير له ال hello ب10، واحد داير له hello مبدلها في الجهة الاخرى دايرها 5. انا ما تطلعش اللي هي العلاقة التجاور. Same password اذا كانت كاين password، ماشي في جهة داير لي password وجهه ماكش داير password وتحوس ال neighborship تطلع، OK. Same area، same network، same time، same deadline، date time، same date time، date time. ماشي واحد داير له يموت في 40 ثانية، واحد داير له يموت في 60 ثانيه، انا ما تطلعلكش ال neighborship، OK. Same area، same اسمها. وهنايا لازم يكونوا different router ID. Router ID، وشنو هذه حكاية ال router ID؟ Router ID، اي روتر في ال monde عنده حاجة اسمها router ID. Router ID، هذه router ID هي كيما نقولوا carte nationale تاع الروتر، كيما انت عندك carte nationale، هو ثاني روتر عنده carte nationale. هذه ال router ID انت تفيكسيها، soit تحطها manuel، OK. اذا ما حطيتهاش manuel يدي ال loopback اللي قلت لكم عليها اذا تكزيستي. اذا ال loopback ما تكزيستيش يدي ال physical، the high physical. تسمى soit يديها manuel، soit اذا ما لقاش manuel يدي loopback، اذا ما لقاش loopback يدي ال high physique، OK. سما هنايا باش يديروا neighborship، كي يديروا neighborship يلقاو في كلش مع بعضهم، OK، معناتها كلش رانا كلش صحاح وكاع منا ورانا مع بعضانا وكلش. هنايا هنا واش يبعث؟ هنايا يدخلوا في حاجة هنايا. Two way. هنايا يولوا يديروا two way. كي يديروا two way اش معناتها؟ كي تصرى هذه ال neighborship هنا، معناتها ال paquet numéro 1 راهي تبعدت اللي هي واسمها ال hello. ال hello تكون فيها، واش تكون فيها ال hello؟ تكون فيها هادو les informations، نفس ال area، نفس ال network، نفس ال password، نفس ال deadline، différent router ID. C'est bon؟ مفهومه هذه؟ Est-ce que مفهومه؟ هادو هما ال trois الاولى، trois الاولى، down، initiate، two way، هذه اللي تبعث فيها ال hello. مفهومه يا جماعه ولا؟ Normalement راني فهمتها bien. OK، مفهومه؟ C'est bon les gens؟ حسام، different router ID فيها les priorités؟ لا لا، ما فيهاش priorité. Adresse هي adresse normale كيما les adresses. C'est bon، c'est bon سارة، هي adresse. Non، بصح قلت فيها loopback و physical. لا لا، loopback هي loopback عبارة عن واش؟ عبارة عن adresse. Loopback par exemple تروح تحطها 1 1 1 1 par exemple، والله يحط يدي ال physical address. قال par exemple حنا رانا دايرين هنايا D 001، يدي D 001 هي يحطها router ID. فهمتي؟ يصيب loopback، كيصيب la même loopback يروح يدي la physical. لا لا، ماشي كي يصيب le même loopback، كي يصيب loopback تكزيستي. Par exemple انت راك مكونفيغيري 1 1 1 1 هنايا، OK، يدي 1 1 1 1. انت راك حاطها comme loopback. انت نقولوا كاع ما درتش commande تاع loopback، كاع ماكش دايرها، يروح يخير هذه l'interface ولا هذه l'interface، المهم الكبيره فيهم، الكبير اللي عندها l'adresse الكبيره، هذه هي. مفهومه؟ ما فيهاش priorité يا جماعه، ما فيهاش router ID، ما فيهاش priorité، ما فيهاش حاجه اسمها priorité. C'est bon؟ Router ID عباره عن IP، ماشي ما عنده حتى علاقه بال priorité. C'est bon، c'est bon. وين اللي سقساني هذا؟ وين محمد؟ C'est bon. ساره، initiate s'il vous plaît. Bon، اسمو ال initiate راني قلتها لك، في جهه مكونفيغيري OSPF ومن جهه ماكش مكونفيغيري OSPF. كي تروح تشيكي الروتور دير show IP و show IP status، اذا لقيتها في ال initiate تفهم باللي السيد راهو ما دارش ال OSPF. Par exemple نتوما راكم تخدموا، واحد راهو في Alger، نقولوا محمد راهو في Alger، OK، واحد راهو في Alger، محمد راهو في Alger، وساره وين راهي؟ راهي في بليده، ورايحين يديروا OSPF مع بعضهم. كي دار ال link، محمد intelligent فاهم، قال لك على بالي باللي down، باللي راني انا مازلت ما كريتش ال OSPF. ال initiate كي تجي تشيكي لقى status تاعها initiate، يفهم هنايا، يفهم محمد، يقول لك كيفاش، يعيط لساره، يا ساره، يقول الله يهديك، يهديك ربي، روح هي تكونفيغيري ال OSPF، كونفيغيرينا ال OSPF الله يهديك. هذا ما كان. هنايا محمد فاهم، على بالو باللي initiate، باللي اللي راهو مقابلني ماهوش مكونفيغيري حاجه اسمها OSPF. مفهومه هذه؟ Est-ce que clair؟ Est-ce que مفهومه les gens؟ محمد، ساره، فهمتي؟ ما OK، bon، هذا بالنسبه ل initiate، down، initiate، two way. C'est bon. دركا نروحو وين؟ نروحو ل exstart، ال exstart وال exchange وال load وال full. Bon، هنا راهم داروا neighborship. C'est bon، راهو ولا جاري، ولينا نهضروا مع بعضانا. C'est bon، OK. جات ال step numéro اللي هي numéro 4، اللي هي يتبعث فيها لل paquet numéro 2. OK، paquet numéro 2. دقيقة نمحو هذه. جماعة أنا قريب نكملو، غير متقلقوش، عطنا غير هذه النقطة Bon، شوف هنايا قلنا روتر راهم كونفيغيري، هنايا عندنا نقولوا باللي راه كلش OK، same area، same كدا، same في كلش، في كاع كيف كيف. دركا تجي حاله واحده اخرى اللي هي واسمها ال exstart. Donc هنايا شوف واش يديروا les routeurs، يخمو، يقول لك يا حبيبي، يقول لك انايا نكون intelligent، نكون intelligent، لازم ما نبعثلوش ال database كامله، لازم نبعث له summary. نبعث له DDP. اش معنى DDP؟ DDP هذا راهو summary، هذا افهموا باللي راهو summary. هذا وش يدير؟ هذا عنده réseau منا، عنده بزاف les routes راه يريسوفي فيهم منا، وهذا عنده بزاف les réseaux يريسوفي فيهم منا. OK، هذا السيد الروتر هذا وهذا الروتر قال لك لازم نكونوا intelligents. كيفاش نكونوا intelligents؟ لازم نبعث له summary برك، نبعث له summary على هذو les routes. علاش يبعث له summary؟ علاش ما يبعثلوش direct؟ علاش ما يبعثلوش direct؟ هو قال لك نبعث له summary، بالك راهم عنده هذو les routes، بالك هذو les routes هذو ما راه يشوف فيهم من جهة هذه، من جهة كاع وحده اخرى راه يشوف فيهم من جهة وحده اخرى. يقول لك انا باش ما نعيش ما نبعثلوش كلش، نبعث له summary، نبعث له DDP ونسقسيه، نقول له est-ce que عندك ولا ما عندكش. مفهومه هذه ولا لا؟ لا، افهموا لي هذا ال point. يبعث له summary، message summary، يقول له شوف هادو عندك ولا ما عندكش، باش تقول لي نتايا واش نبعث لك. هذا ما كان. OK، مفهومه هذه ولا لا؟ لا، est-ce que مفهومه؟ شغل يبعث له summary، هذا ما كان. Bon، هنايا وش يدير هنايا دركا؟ هذا هو الالجي، عندنا مازلنا Alger وبليده، Alger وبليده، محمد وساره. دركا الروتر تاع Alger قال لك انا نبعث DDP، وهذا يا ساره قالت لك علاه محمد يبعث هو DDP، انا نبعث DDP. هنايا قال لهم protocole OSPF ما حبسوا علينا من هذه المراقه الزايدة هذه، شغل كل واحد يقول لك نبعث نبعث نبعث. يا خويا حبس. هنايا نديرو élection. واش نديرو élection؟ نخيرو حاجة اسمها ماستر وحاجه اسمها slave. OK، نخيرو واحد واسمه slave، واحد واسمه master. ال master هو اللي يبدا يبعث الاول، slave هو اللي يبعث من بعد، ماشي مشكل. المهم الماستر هو اللي يبدا يبعث الاول. انما باه ما تكونش خلوطه، ماشي ساره تبعث ومحمد يبعث وتصرا congestion bla bla. OK، donc هنايا يخيروا ماستر ويخيروا slave. جماعة هذه راه تصرا اوتوماتيك، ماكش تديرها. OK، هنا basé على quoi يدي ماستر ولا slave؟ Basé على quoi يدي؟ The high router ID. شوف دركا فايده تاع ال router ID، على بيها قلت لك لازم ما يكونوش كيف كيف، لازم يكونوا différents. هنايا هنا ال router ID، نقولوا هنا ال router ID راهو 1 1 1 1، وفهمنا ال router ID راهو 2 2 2 2. شكون اللي يديها؟ يديها الروتر تاع Alger ولا يديها الروتر تاع بليده، تاع ساره ولا تاع محمد؟ شكون اللي يدي الماستر؟ شكون اللي يدي الماستر؟ شكون اللي يبدا يبعث الاول؟ هايا les gens، كونوا actifs شويه. اللي هو 2 2 2. OK، سما Alger ولا محمد راوتر هو اللي يبدا يبعث هو الاول، هو اللي يبعث الاول. هذه الحكاية اللي كنت نحكي لكم عليها، هذه الخلوطه اللي قلت لكم، يخيروا master و slave، يخيروا master و slave. وين تصرى هذه الهضرة هذه اللي كنت نحكي عليها؟ تصرى وين؟ في ال exstart. تصرى وين؟ في ال exstart برك، تصرى هنايا، تصرى ال exstart. Donc في ال exstart واش يخيروا؟ في ال exstart يخيروا ال master، master واش؟ وال slave. يديروا master و slave. هنا واش يبعث له؟ بعد يبدا ال exchange. ال exchange هنا واش يبعث؟ يبعث له ال DDP، يبعث له ال DDP. يسمى واش يبعث له؟ هذايا اللي هو سميناه السامري. يقول لها سارة هاكي DDP، hop DDP. بعدها تلحق لساره، الروتر تاع ساره يتشيكي، يقول لك اصبر هذاني نفيريفي، اصبر خليني نفيريفي. ما عنديش، قال عندي عندي، ما عنديش ما عنديش ما عنديش. OK، دقيقة يا جماعة. Bon، واش قلنا؟ واسمو محمد بعث لساره DDP. هنايا قاعدة تشيكي، قالت له هذه عندي، هذه عندي، هذه عندي، هذه ما عنديش، وهذه ما عنديش، وهذه ما عنديش. Donc هي تريبوندي له، تقول له لي ما عنديش، تسمى تعطي له هذا. هنايا تبعث له ال message. هذا ال message يعيطوا له LSR، link state request. ايش معناتها request؟ معناتها طلب. تقول له يالله يسترك يا محمد، ابعث لي هذه وهذه وهذه، راه ما عنديش. هنا تبعث له. هنايا ورانا؟ رانا مازلنا في ال exchange. هنايا رانا مازلنا في ال exchange، رانا في states exchange. دوكا يتشيكيها محمد. محمد يتشيكي، يقول لك OK، دركا راه قالت لي سامري، قالت لي صوالح اللي ما تبعثهم ليش. دركا هذوك les informations اللي ما عندهمهاش يبعثهم لها en détail. في هذه en détail يبعث لها ال paquet اللي اسمها LSU، اللي هي link state update، معناتها en détail، en détail. OK، هنايا يبدا اللي هو states اللي اسمه load، معناتها يبدا يطلع في LSU. بعد كي تروسوفي سارا، تروسوفي les informations، تعاود تريبوندي له، تقول له بارك الله فيك ومنا، وتقول له acknowledgement، تقول له بارك الله فيك، acknowledgement، معناتها راني روسوفيت كلش. وهنايا تطلع full، تولي full. Est-ce que مفهومه؟ راني فهمتها لكم en détail، ما كاش، normalement راهي مفهومه bien كاع. ما كاين des questions؟ Le paquet DDP واش فيه؟ DDP فيه summary اللي فيه les routes اللي راه متعلمهم هذاك الروتر، اللي يعرفهم يبعثهم لا en summary، ما يبعثهم لاش كاع ال détails تاعو. OK، تسمى يعطي لها غير summary، يقول لها واش عندي واش ما عنديش، هذا ما كان. شفتي كي تكوني رايحة تشري par exemple، تكوني رايحة تشري من حانوت par exemple، تروح للحانوت، surtout جماعة ال commerce، يقول له ابعث لي واش راه عندك les modèles، surtout ال modèle قال par exemple تاع لبسه ولا اسمها، ابعث لي نشوف. يقول له كذا كذا، يفيريفي منا منا منا، وبعد واش يقول له؟ يقول له اسمع، جيب لي 10 منا، جيب لي 8 منا. دركا راه قالها له en détail. المرة الاولى بعث له DDP، قال له يا ودي عندي، قال par exemple عندي هذا السروال، عندي كذا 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 كذا، وانت واش تحب؟ بعد كي فيريفي يقول لك اصبر اصبر، هذا السروال déjà عندي، هذا ال basket عندي déjà، يا خويا جيب لي هذه جديده، هذه اللي دخلت جديده، جيب لي منهم 10. هنا يبعث له غير هذوك 10، ما كان لا يبعث له هذاك اللي عنده. فهمتي دوكا؟